Chers amis, chères communautés, صحا فطوركم et bienvenue dans ce sixième webinaire de Sahara Tech de ce mois du Ramadan. Cette série de conférences virtuelles avec les tutoriels dispensés lors de Sahara Tech sont devenus maintenant votre rendez-vous ramadanesque quotidien. Et nous constatons avec le plus grand des plaisirs que vous êtes nombreux à le suivre et même à l'attendre, ce qui nous conforte dans notre démarche au sein de l'Algeria Startup Challenge et nous ne pouvons que nous ravir de votre engouement. Sahara Tech est le programme fait par les jeunes et pour les jeunes afin de les guider dans la réalisation de leurs projets et par extension, donner à l'Algérie l'essor qu'elle mérite. Pour ce faire, beaucoup d'experts nationaux et internationaux dans différents domaines se sont portés volontaires, emportés par toute cette ferveur et tout ce génie dont cette jeunesse fait preuve chaque jour. Nous ne pouvons donc que nous féliciter, car si nous, nous avions émis le souhait à travers ce programme de fédérer et de préserver les liens tissés avec la communauté d'Algeria Startup Challenge, vous, chers spectateurs, vous êtes l'essence de cette réussite. Chère communauté, chère jeunesse, chers porteurs d'idées d'aujourd'hui et d'hier, vous n'avez pas contribué qu'à la réussite de ce programme que nous voulons être la vitrine et le moteur de vos accomplissements. Vous avez aussi réussi à porter haut votre voix, faisant fi de tous les blocages, repoussant toutes les limites et par votre seule volonté. Enfin, vous avez fait naître l'écosystème de l'entrepreneuriat innovant, rien qu'en y croyant. Un écosystème avec lequel l'Algérie n'a d'autre choix que de composer. Maintenant que cet écosystème est là, il s'agit aujourd'hui de l'organiser. Et c'est le thème que nous propose d'aborder le docteur Nordine Ouadah ce soir. Alors, docteur Nordine Ouadah, bonsoir, صحا فطورك. Docteur Ouadah, vous êtes là? Je pense qu'il y a juste un tout petit souci technique. En attendant, je vais présenter le docteur Ouadah. Le docteur Ouadah est ingénieur de l'École nationale polytechnique d'Alger. Il est docteur en recherche en robotique. Il a occupé le poste de directeur adjoint du CDTA, le Centre de recherche des technologies avancées, entre 2014 et 2017. C'est durant cette période que son aventure dans l'entrepreneuriat a commencé. Tout d'abord par la contribution au lancement de la start-up Isigna en 2015. C'est la start-up qui a mis en place le premier cloud algérien, rien que ça. Ensuite, il a contribué à l'ouverture de l'espace Fikratech en 2016, qui est le premier incubateur technologique au sein d'un centre de recherche. En 2017, le docteur Nordine Ouadah a participé au prestigieux programme RIP, initié par la célèbre université MIT. Ce programme visait à contribuer à la structuration de l'écosystème de l'entrepreneuriat de la ville d'Alger et qui a d'ailleurs essayé de se greffer au projet structurant Alger Smart City. Il est aussi membre fondateur du réseau Rallier qui regroupe les incubateurs, les entrepreneurs, des opérateurs des TIC, de la finance, etc. Donc, en plus de tout ça, bonsoir, docteur Ouadah, صحا فطورك. السلام عليكم، صحا فطوركم. وعليكم السلام، صحا فطورك دكتور Ouadah. J'étais en train de vous présenter, de présenter un petit peu tout votre parcours. Et en fait, là, en plus de vos fonctions, vous avez toujours été très actif dans le programme de l'Algeria Startup Challenge. Vous êtes d'ailleurs un des membres du jury de l'Algeria Startup Challenge, mais pas seulement. Vous vous êtes proposé et investi spontanément et généreusement dans cette aventure entrepreneuriale et humaine. Vous suivez de très près les initiatives prises au sein de l'Algeria Startup Challenge et vous mettez un point d'honneur à guider et à conseiller. Ce soir, vous allez nous parler de l'écosystème et de la manière formelle de l'organiser. Avant de vous donner la parole, je tiens juste à dire à nos spectateurs de ne pas hésiter à poser les questions ici sur Facebook, dans le live, en commentaire. Et le docteur Ouada se fera un plaisir de répondre à vos questions juste après son intervention. Donc, docteur Ouada, bonsoir. Je vous laisse nous parler un petit peu de cet écosystème et de sa manière, de la meilleure manière de l'organiser. Ok, merci beaucoup. Merci pour cette introduction. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Merci beaucoup pour cette occasion. En fait, اليوم، إن شاء الله, je vais essayer de vous présenter un peu aujourd'hui comment un chercheur du CDTA, donc moi je viens du Centre de développement de technologies avancées, je suis de formation automaticien et je fais de la robotique, et comment je peux aller de cet état-là à aujourd'hui vous parler d'écosystème d'entrepreneuriat. Donc voilà, c'est une aventure qui a commencé il y a quelques années de cela. En fait, moi, je travaille au Centre de développement de technologies avancées, donc l'un des plus grands centres de recherche en Algérie, qui travaille, qui exécute des projets multidisciplinaires en automatique, en robotique, en microélectronique, en informatique, en physique, en laser. Donc, c'est un centre multidisciplinaire. Et donc, dans lequel j'active depuis un peu plus de 15 ans. Et il y a 4-5 ans de cela, en étant impliqué dans le top management, on a commencé encore toujours dans cette logique d'être plus efficace et essentiellement avec les jeunes. Il faut savoir que le CDTA est un centre qui accueille chaque année plusieurs étudiants en stage de fin d'études ou en stage tout simplement en troisième ou en quatrième année. Et à un moment donné, on commençait à se dire comment faire plus que ça, c'est-à-dire plus que de la recherche scientifique, essayer d'avoir un impact plus sur le terrain. Et l'une des manières d'avoir plus d'impact, c'est de créer des entreprises technologiques, que ce soit des startups ou bien autre chose. Donc voilà, ça a commencé de cette idée-là. C'est comment créer le business de la technologie en Algérie pour qu'il y ait une place assez importante dans le PIB et un impact sur le terrain de manière efficiente. Donc ça a commencé comme ça, cette histoire d'aventure, ce que j'appelle moi une aventure d'entrepreneuriat. Et donc, ce qui est important à souligner, c'est qu'on a commencé en 2015 à lancer une première start-up avec des chercheurs du CDTA et avec une contribution très forte de la diaspora, de nos experts à l'étranger. Nos experts qui sont déployés un peu partout dans les plus grands écosystèmes au monde. Et donc, on s'est dit comment utiliser la compétence des experts, le savoir-faire local et la jeunesse, les ingénieurs تاعنا, les jeunes étudiants, comment utiliser ce mix-là et en faire quelque chose d'intéressant pour l'économie du pays. Et c'est ce qui a amené en 2015 à lancer la première start-up Issinia. Il faut savoir que Issinia, c'est la start-up qui a mis en place le premier cloud open source 100% made in Algeria en Algérie, et ça c'était en 2015. Donc en 2015, déjà au CDTA, on avait un cloud open source privé fonctionnel à 100%. Et il fonctionne jusqu'à ce jour. Donc on est allé par la suite vers un cloud public et l'aventure a continué en 2016 en essayant de faire un peu plus et on s'est dit, si on a lancé Issinia, maintenant on peut créer un incubateur pour qu'on lance des dizaines d'Issinia chaque année. Donc voilà, De fil en aiguille, on est arrivé après l'incubateur à essayer de dire un incubateur tout seul ne peut pas fonctionner, donc c'est pas un électron libre, et il doit être dans un environnement. Et là, on a commencé à réfléchir quel est l'environnement, qu'est-ce qu'il existe dans l'environnement, qu'est-ce qu'il manquerait dans cet environnement-là. Et c'est là où on a commencé à parler un peu d'écosystème, d'environnement, d'opérateurs et de parties prenantes pour qu'on puisse avoir une efficacité sur le terrain. Donc, d'où ma présentation تاعي اليوم, c'est de se dire, OK, what is ecosystem enablement? Entrepreneurship ecosystem enablement. C'est quoi un écosystème? Et c'est un peu ce qu'Arim a très très bien présenté, c'est de se dire, est-ce qu'il y a une formulation de cet écosystème? Est-ce qu'on peut le formaliser? Est-ce qu'il y a des études? Est-ce qu'il y a des universités dans le monde, ou là, des institutions, ou là, des écosystèmes qui ont une formulation, une théorie, une manière de faire, une best practice ou quelque chose d'équivalent? Et c'est de là où, en gros, ça va être un peu ça, l'objectif de ma présentation. Elle est motivée par plusieurs aspects, mais je vais essayer, dans un premier temps, de vous partager mes slides. Donc, j'ai préparé quelques slides assez rapidement. Je ne sais pas si on arrive à... avoir mon écran de votre côté. En fait, voilà. Donc, aujourd'hui, ce qu'on va essayer de... c'est que c'est quoi écosystème et comment d'une manière ou d'une autre qui fait un écosystème dans le monde et comment on fait le climat écosystème. En fait, اليوم si إذا حبينا نهضروا على écosystème et technologie et économie basée sur la technologie, en fait, on peut juste نشوفوا les prix تاع البترول. Dans la situation n'est pas réjouissante, هذه حاجه باينه، الناس كاع على بالهم هذه، خاصه مع كورونا في هذا الوقت الاخراني. Donc نظن ان الان comme je l'ai mis في l'intitulé, we have to use technology now or never. C'est maintenant qu'il faut qu'on fasse ce choix d'utiliser la technologie. En fait, on a parlé trop souvent de diversité économique. Donc, on peut penser à l'agriculture, on peut penser à la نخدموا في السياحه، نخدموا في وكاين ثاني شيء مهم شفناه في الاونه الاخيره، وكاين اشياء des signes forts qui ne trompent pas, c'est que اليوم ما راناش نسمعوا فيك مليح، راه تقطع شويه la connexion. راني نسمع فيكم très très bien هكذا، رانا مليح. Donc واش كنت نقول انه انا نظن ان اليوم هو حان الوقت اننا نعمل صح بطريقه économie basée sur le savoir. Donc une économie basée sur le savoir معناها on a le pétrole, il est là et les prix fluctuent beaucoup, الاسعار ما نتحكموش فيها، والان لازمنا مصدر اخر للاقتصاد. Il faut diversifier l'économie du mieux qu'on peut et utiliser la connaissance, la technologie, c'est l'une des manières باش نقدروا نلحقوا لهذه النتيجه. Donc l'économie basée sur la connaissance اليوم قلت باللي كاين شيء ايجابي، هو ان عندنا اليوم وزاره مكلفه باقتصاد المعرفه، الشركات الناشئه والشركات الصغيره، وهذا شيء ايجابي، معناها كاين هناك اراده سياسيه. الان الاراده السياسيه هذه كيف ندعموها بخطوات جديه في الميدان، هذه من جهه. Donc اقتصاد المعرفه فيه شطرين، فيه شطر المعرفه وين فيه عمل باش يندار في التعليم، التربيه والتعليم في الجامعات. ونظن من خلال هذه ال conférence تاع سهرة تك، كاين une conférence qui est prévue par سي كريم بيتريكي اللي حيتكلم لنا هو على الجانب تاع كيفاه la technologie تقدر تطور طريقه التعليم وطريقه تحسين نماذج التعليم. Donc هذيك ما نتكلموش عليها اليوم، نقدروا نتكلموا على الجامعه l'université، حنا pratiquement خرجنا منها ونتعاملوا معها يوميا. Donc l'université حنا نخدموا معها كل يوم، انا شايفين on voit على بالنا ال potentiel اللي كاين عند les jeunes تاعنا، on le voit bien، الله يبارك. Maintenant il manque un peu faire une mise à jour. Le programme تاع الجامعه il faut qu'il soit mis à jour. Donc il y a des nouvelles technologies qui avancent très très vite et il faudrait que الجامعه تاعنا elle soit capable de former des gens في les toutes dernières technologies. Donc هذه من جهه، ومن جهه اخرى ثاني كاين indicateur ثاني que نشوفوا ايجابي، très positif، c'est ان الدوله قررت اخيرا استعمال الصيرفه الاسلاميه، وهذا الصيرفه الاسلاميه عندها بزاف des avantages، ان شاء الله يكون عندها بزاف des avantages، خاصه في تنويع الاقتصاد، في جلب المال الى ال circuit officiel، donc تساهم في جلب اضافه للاقتصاد الوطني. Donc هذا من جهه. Donc ال motivation قلنا فيها نقطتين، فيها من جهه الاقتصاد المعرفه، économie basée sur savoir. La deuxième motivation اللي عندنا حنا في الجزائر، on peut pas l'oublier, c'est la jeunesse تاعنا، c'est les jeunes, c'est le facteur humain. نظن انه aujourd'hui il faudrait aussi qu'on ait une stratégie autour de l'être humain et faite pour l'être humain. Et donc la jeunesse تاعنا، quand on parle de potentiel humain في الجزائر، automatiquement on va parler de la plus grande tranche، الفئه الكبيره كاع اللي عندنا هنا في بلادنا هي الشباب، ماشي غير الشباب الجامعي، mais الشباب بصفه عامه. ونظن وشفنا هذا في عده مناسبات، شفنا الشباب تاعنا اللي capable de faire quoi، شفناه هنا في الجزائر ولا في الخارج، شفناه في المحن، شفناه هذه المره في جائحه كورونا، كيفاه الشباب وحده تلم في جمعيات، في نوادي، بدا يخدم في الاجهزه، بدا يخدم في الكمامات وحده من غير حتى واحد ما قال له. معناها القدرات تاع الشباب تاعنا نعرفوهم، نخدموا معاهم يوميا في الجامعه، نعرفوهم très bien في ال terrain. الان السؤال اللي نطرحوه c'est que واش خص، هذه هي what is missing، واش خصنا باش avec toute la jeunesse اللي عندنا، avec toutes les infrastructures, les universités، كاع واش عندنا. Aujourd'hui, la question qui se pose, c'est qu'est-ce qui nous manque? Voilà. Et donc, voilà, je pense que ça, c'était un peu l'introduction de ce que je voulais dire. Donc je pourrais enchaîner par dire que en fait, il y a quelques années, à l'université de Stanford, des chercheurs se sont posé exactement la même question, mais في الجهه المعاكسه. طرحوا على نفسهم السؤال كيفاه بعض الشركات الصغيره ما عندها حتى اسم، ما عندها حتى معرفه، ما عندها حتى تكنولوجيا، ولات عندها شان كبير، fait un saut et elle est devenue un acteur incontournable de la technologie في العالم. Et ils ont commencé à regarder, il y a des exemples, je ne vais pas citer les exemples de ces entreprises pour ne pas باش ندير لهم اشهار باطل، mais هادو الباحثين تاع ستانفورد اللي يخدموا في الجانب ال management ديال الاقتصاد لحقوا la conclusion suivante، هي انه اذا كان بعض الشركات من غير الولايات المتحده الامريكيه اللي قدروا يديروا مكانه في التكنولوجيا في العالم، c'est que حول هذيك الشركات كان كاين بيئه خاصه، كان كاين un environnement spécial، un environnement فيه des clients، فيه des fournisseurs، فيه des étudiants، فيه des compétences، فيه la matière première من عندك. Donc ils ont fait des études très prolongées ومن بعد لحقوا ان à créer ce nom de écosystème. Écosystème هي كلمه مشتقه من البيئه البيولوجيه. الان ال écosystème نقدروا نطبقوها في كلش، نطبقوها في التكنولوجيا، نطبقوها في عديد من الميادين. Donc et d'où le nom écosystème qui est apparu خرج بعد après. Aujourd'hui, il y a des gens qui font des doctorats sur les écosystèmes. Donc كي نتكلموا على بيئه، on parle automatiquement d'écosystème et aujourd'hui il y a des formalisations et aujourd'hui في présentation تاعي راح نسيي كيف نوضح نوع من النماذج اللي تساعدنا باش نديروا بيئه ملائمه من اجل الشركات الناشئه ومن اجل شركات التكنولوجيا. So هذه هي المرحله الاولى. بصفه عامه قلنا باللي في ال10 سنوات الاخيره اصبحت ecosystem enablement program ولات نماذج تدرس في الجامعات، وكاين ناس يعملوا عليها. Donc il y a plusieurs programmes de mise en place d'écosystèmes. تقريبا كل هذه النماذج تتفق على نقطة واحدة، هي أنها بصفة عامة بيئة تطوير التكنولوجيا ولا بيئة الشركات الناشئة تركز على خمس قوائم، نقول خمس قوائم ولا خمس اعمده. Donc كما تشوفوا في ال slide تاعي، donc العمود الاول نبدا من تحت. العمود الاول هو ال government، معناها الاراده السياسيه. مش في الاراده السياسيه فقط، ال government عنده عده ادوار، عنده الاراده السياسيه مهمه جدا، وعنده ثاني دور انه هو اللي يعمل القوانين، هو يعمل ال regulation في ال market، هو اللي يسهل. ان نماذج جدد ولا منتجات تكنولوجيا جديدة تكون في ال marché، هو يدير القوانين هذه من جهه. ال gouvernement الثاني من جهة اخرى هو اللي يدير ال infrastructure، معناها هو المسؤول على انه تكون كاينه بيئه، بنيه تحتيه ملائمه للتكنولوجيا. وثاني ال gouvernement عنده دور ثاني انه يكون يساهم ماليا في تطوير البيئة الشركات. هذه من جهه. العمود الثاني هو ال corporate. ال corporate معناها شركات النسيج الاقتصادي ولا شركات الخدمات والشركات المنتجه. وهذه الشركات من جهة بالنسبة ل les startups هي ال premier marché تاعهم. كذلك الشركات هذه، les sociétés هذوما، هما اللي عندهم savoir-faire، هما اللي عندهم les services، وهما اللي عندهم des réseaux qui permettent aux startups d'aller plus vite، يطوروا بصفة سريعه. هذه من جهه. من بعد نتكلموا على startup، ما نقدرش نتكلموا على startup من غير ما نتكلموا على الجامعه، l'université، la formation de manière générale. Donc الجامعه، كي نتكلموا على الجامعة نهضروا على العلم، تكنولوجيا، science، la technologie، on parle la méthodologie، طريقه العمل. وثاني نتكلموا على ال mindset، ça c'est très important. نقطة مهمة ان الجامعة الجزائرية اليوم راهي تفورمي طلبه ما شاء الله ومهندسين وتخرج خريجين جامعه بمستوى مقبول، ويمكن ان تعمل احسن، ولكن من الاحسن كذلك انها الى تعمل على جانب الثقافه، باش تكون عند الطلبة تاعنا ثقافة انه كي يخرج من الجامعة ما فيش غير يروح يجيب ال CV تاعو ويروح يحوس على خدمه. كاين ثاني طريقه اخرى انه يخلق une startup، une aventure تاع startup، باش يخلق ثروة للبلاد. هذه من جهه. من بعد كاين un pilier très important qui est المال بصفة عامه، risk capital. Risk capital، ça peut être des fonds d'investissement، donc صناديق الاستثمار، ça peut être des business angels او venture capital، وكاين في بعض الاحيان شبكات تمويل اللي تمول قطاعات خاصة بصفة دقيقه. Donc هذو الاربع قوائم المهمه. والقائمه المهمة كاع، القاطره، la locomotive d'un écosystème، c'est les entrepreneurs. Les entrepreneurs، رواد الاعمال ولا المقاولين، نقدروا نتكلموا عليهم sur deux volets. من جهة نتكلموا على رواد الاعمال من ناحيه الافكار، من ناحية الابداع، l'innovation. هما اللي يجيبوا الافكار المبدعه، هما اللي عندهم اثر في المجتمع، هما اللي يكونوا شبكات ويأثروا الناس الفاعلين في الميدان. وكذلك كنهضروا على les entrepreneurs، ما نقدرش نتكلموا على les entrepreneurs بلا ما نهضروا على les incubateurs، معناها les structures qui créent des entrepreneurs ولا les structures اللي يعاونوا les entrepreneurs، les incubateurs ولا les accélérateurs ولا les coworking spaces. Donc هذه structures عندهم ثاني دور مهم جدا في tout ce qui est administratif، الاداره. يساعدوا شاب اللي عنده مشروع في الجانب الاداري، يعطوه كفاءات اللي ما تعطيهمش الجامعه، soft skills بصفة عامه. يديروا مسابقات. شفنا Algerian Startup Challenge، هذه المسابقة اللي شاركنا فيها كانت منظمة من طرف حاضنة كابورك. Donc les incubateurs هما اللي se mettent en réseau، يخدموا كيف كيف، ils se complètent بيناتهم، يتعاونوا بيناتهم، يكونوا متكاملين et ils mettent en place des stratégies باش يعاونوا les sociétés ولا les startups. Voilà. Donc هادو généralement l'écosystème d'entrepreneuriat dans le monde, il est généralement basé sur ces cinq piliers, mais pas uniquement ces cinq piliers. Donc c'est un peu, on va dire, الاشياء البسيطة اللي تكون نظام بيئي للمقاولاتيه. من بعد احنا ناخذ مثال، قلنا بلي كاين عده جامعات كبيرة ومعروفة في العالم، خاصة في امريكا الشماليه، اللي خلقت des programmes de mise en place d'écosystème. ناخذ المثال تاع ال MIT، نظن ال MIT اللي هو معروف، Massachusetts Institute of Technology في بوسطن، واحدة من اكبر الجامعات المتخصصة في العالم في مجال التكنولوجي. Donc ال MIT عنده un programme اسمه MIT Regional Entrepreneurship Acceleration Program. هذا مثال برك تاع un programme اللي تشوف فيه في ال slide، اللي هو الهدف تاعو انه يساعد منطقة ولا يساعد مدينة على ان تروح من تضع اسس بيئة ملائمه من اجل. خلق الشركات الناشئه. Donc هذا c'est un exemple de programme، كاين عده برامج قلنا في العالم، mais باش نقول لكم برك بلي هناك جامعات كبيرة اللي وضعت برامج، des programmes dédiés avec l'accompagnement، avec des experts، des programmes sur 2 3 ans، ماشي خدمة تاع شهرين 3 شهور، des programmes d'accompagnement. على ما اظن انت ساهمت في هذا ال programme، ساهمت فيه وعملت عليه مع الفريق. نعم، يعني كان عندي الشرف في سنة 2017 اني شاركت في برامج من هذا النوع، exactement برنامج MIT REAP. على كل حال، انا اليوم اني نقول لكم على العالم، ولكن هي باش برك نبينوا ان اليوم ecosystem enablement ولات une science، ولات علم قائم بذاته، وفيه des théorèmes وفيه des programmes internationaux qui s'étalent sur على وقت طويل، قلت لكم عامين و3 سنين. Donc فيها عمل جدي، ماشي برك la bonne volonté، الناس حابين يخدموا، فيها طريقه عمليه. وكما نشوفوا في هذا ال slide، ينطلق من les 5 piliers اللي تكلمت عليهم، ومن بعد بطريقة تدريجيه تكبر شبكه، تولي شبكة كبيره، un grand réseau، et كل pilier يولي فيها un réseau. Et من بعد كاين ثاني جهات اخرى اللي عندها دور مهم، كاين الاعلام الهادف، الاعلام المتخصص. احنا شفناها هذه الاشهر الاخيرة في الجزائر، الحمد لله، في Canal Algérie كاين une émission اسمها Start-up. Ça bien que كاع les chaînes الاخرين يكون عندهم يلعبوا دور باش يساعدوا l'écosystème. هذا مثال. فيها ثاني كل ما يتعلق بال data statistics، معناها اذا حابين حنا نديروا برنامج تاع écosystème، il faut نتبعوه بارقام. Donc لازم الناس يتبعوا الارقام هذوك ويعطونا المعطيات ونشوفوا مدى تطبيق البرنامج هذاك في الميدان وما هو النتائج تاع البرنامج في الميدان. هذا مهم جدا. Donc كاين l'aspect communication، كاين l'aspect data qui est très important، وكاين ثاني المجال القانوني اللي مهم جدا، لان اذا نقولوا écosystème معناه كاين قوانين جديدة حتوصل. Donc المحامين ولا الاختصاصيين في القانون حيلعبوا دور مهم جدا باش يسهلوا وضع انظمة جديده، وضع قوانين جديده، des nouvelles lois، des nouvelles réglementations، باش يسهلوا ثاني ينحوا toutes les barrières ويسهلوا à ce que cet écosystème puisse trouver le jour et être efficace في الميدان بطريقة سلسه وطريقه. Donc voilà، donc هذا c'est un exemple d'un ecosystem enablement program. كاين واحد اخرين في العالم قلنا عليهم. من بعد خليني تكلمت لكم حتى الان بصفة تقريبا نظريه، on a fait un peu de théorie. Maintenant, je vais vous donner un exemple concret, réel, d'une ville. نعطيكم مثال اللي في 2016 كانت دخلت في شاركت في programme MIT REAP مع ال MIT. Donc واش نشوفوا هنايا هو النتيجة تاع العمل تاع فريق تاع مدريد لمدة سنتين مع ال MIT و l'écosystème اللي قدروا يخلقوه بعد سنتين من اتباعهم هذا البرنامج. Donc bon، هكذا يتبان لكم حاجة pas très très claire، ماشي حاجة ماشي سهلة باش نفهموها، mais je vais essayer ندخل في les détails بالعقل بالعقل. الشيء المهم اننا نشوفوا الداخل، قلب هذا النظام. نعم، donc تعاود ترجعنا هذه الصوره، تعاود ترجعنا انه la mise en place تاع l'écosystème تنطلق بفريق صغير في الاول، تبدا ب un petit noyau. باش نشوفوا هنايا، donc هذا il y a 8 institutions، كاين 8 هيئات نظامية وشركات اللي هما الفريق الاول تاع مدينة مدريد اللي كان في 2016. عام ونص من بعد ولا عامين من بعد ولات تقريبا اكثر من 100 شركة و100 هيئة خاصة وعامة اللي داخله في النظام البيئي، باش تشوفوا بلي لازم دائما ننطلقوا بنواه صلبه ومن بعد نكبروا التنظيم، ونشوفوا في ال slide الجاي كيفاه. Donc هنا كي نجي نشوفوا في ال cas تاع مدريد، الحاجة الاولانية اللي attire l'attention اللي شفتها هنايا، c'est que الحاجة الاولانية c'est la volonté politique، الدولة ولا la région qui est impliquée، donc la ville de Madrid، on peut dire الولاية تاع مدريد، الهيئه المسيرة لمدريد هي politique. الناس حابين المدينة تاعهم يكون فيها un écosystème ويكون فيها خلق الثروات ويكون فيها plusieurs startups. Donc on voit en bas à gauche، en rouge، la ville de Madrid، un peu plus haut في جهة ال gouvernement. في جهه l'université نشوفوا l'École Polytechnique de Madrid, donc c'est une prestigieuse école معروفه هذه, donc جامعه معروفه في مدريد اللي تخرج شباب الفوق. في entrepreneur نشوفوا deux incubateurs, donc des incubateurs de startups معروفين. على اليمين في جهه ال risk capital كاين venture capital, وهذا مهم جدا. في هذا النظام ما نقدروش ننطلقوا بفريق ويخص واحد, كاين خمسه لاعبين لازم يكونوا حاضرين في الميدان في البدايه, والا النظام البيئي ما ينطلقش. Donc شفنا الممثل الدوله, شفنا ممثل الجامعات, شفنا ممثل الشباب ولا المقاولين, les entrepreneurs, les incubateurs. Et là, ce qu'on voit à droite, c'est le représentant تاع les VC, الممولين المستثمرين, والتحت نشوفوا حضور بقوه تاع l'industrie وتاع les compagnies, حضور بقوه. معناها l'industrie des multinationales, ماشي n'importe quelle industrie, نشوفوا IBM ولا, c'est des grandes multinationales اللي هما كي يروحوا للبلاد من l'intérêt تاعهم هو ان يكون des startups, يكون des entreprises qui font la technologie. Donc l'implication du secteur économique est très importante. Donc هذايا تكلمنا على ال noyau initial. من بعد نعاودوا نرجعوا عامين من بعد، بعد ما تبعوا ال programme هذايا وطبقوه بمرافقه ال MIT، شوفوا نلحقوا. واش نقدر نقول لكم هنا في هذه الصوره؟ Les icônes sont pas très claires, j'imagine, بصح يعني je vais essayer de vous décrire le mieux l'écosystème de la ville de Madrid كيفاه ولا بعد عامين من العمل مع ال MIT. الحاجه المهمه انهم قدروا يلموا في un consortium اكثر من 100 هيئه و100 شركه، من جامعات، من الهيئات الحكوميه، من les incubateurs, les accélérateurs, les startups, من les fonds d'investissement. تشوفوا la plus grande densité اللي كاينه, c'est les venture capital, les business angels, les fonds d'investissement et شركات. نشوفوا الشركات ومنها بعض من هذه الشركات شركات عالميه. Donc هذه اكثر من هذا، زياده على les 5 piliers اللي تكلمنا عليهم، كاين حتى هما une sixième catégorie اسمها other players, parce que قلت لكم باللي l'écosystème ما فيهش غير هاد الخمسه، هاد الخمسه هما الاساس، ولكن فيه الاعلام, les médias qui vont jouer un rôle très important, فيه الجمعيات, les clubs scientifiques, et Dieu sait في الجزائر شحال les clubs scientifiques, ils ont un rôle important à jouer. Donc il y a beaucoup d'autres entités, هيئات اخرين اللي يقدروا يكون عندهم دور فعال في خلق نظام بيئي ملائم للشركات الناشئه. وكاين petite anecdote que je voudrais vous raconter هنايا، بالك كاين les supporters تاع ريال مدريد شافوها هنا en petit, c'est que le Real Madrid est un élément de l'écosystème de la ville de Madrid d'entrepreneuriat technologique. Probablement, ça va faire rigoler certains, mais qu'est-ce qu'il y a à noter? C'est que deux points importants. Un, les clubs de football, c'est des créateurs de richesse. Alors هنا يعاون المدينه تاعو، يعاون البلاد تاعو باش يدير يخلق la valeur. C'est important. Et puis النوادي الرياضيه, les clubs sportifs, ils sont classés في la case corporate, معناها شركه، ماشي هنا باش معناها شركه تخلق الثروه وتدخل دراهم و fait des choses, c'est-à-dire عندها un esprit communautaire. Voilà, donc ça, c'était l'exemple تاع مدينه مدريد. كاين beaucoup d'exemples comme ça, mais je pense qu'on va arrêter là pour les exemples. En fait, الهدف هذا هو, c'est de vous montrer وريتكم شويه la théorie et là je montre un exemple réel des gens qui ont fait. Maintenant, كيفاه on arrive منين نبداو؟ قلنا نبداو بالفريق، كيفاه on arrive pour construire? Justement, docteur, Oui, تفضلي. قدمت لنا المنهجيه الناجعه او واحده من المناهج الناجعه التي نستطيع تفعيلها لتنظيم هذا النظام البيئي. اود ان اعرف في مجال التطبيق من اين نستطيع ان نبدا في الجزائر، وما هي المراحل المقبله التي يجب ان نلجا اليها لتحقيق اهداف هذا النظام البيئي الملائم؟ OK، شوف، شكرا جزيلا، يعطيك الصحه على هذا السؤال. Ça nous amène نروح لل next slide، وين هنايا j'ai حاولت ندير تصور كيفاه on peut appliquer une formulation de l'écosystème في الجزائر de manière générale, pas nécessairement تاع ال MIT، نهضر بصفه عامه. اننا نطبقوا منهجيه، méthodologie، ما نخدموش هكذاك برك. Et درتها sous forme de pyramide، على شكل هرم، والهرم هذا نبداو من الفوق هكذا، نبداو من الفوق. علاش؟ Parce que قلتها لكم في المثال تاع مدريد، الا حبينا نديروا un écosystème، بيئة تاع رياده الاعمال ناجعة ومستدامه، il faut commencer petit، نبداو صغير ونبداو نكبروا بالعقل بالعقل. So généralement تبدا ce qu'on appelle une core team اللي عندها vision and stratégie، معناها عندنا vision، شنو حابين نديروا. هذاك مثال. و donc نقدروا ناخذوا مدينة من المدن الجزائريه، قال نروحوا لبرج بوعريريج ونقولوا اليوم برج بوعريريج راهي قطب من اقطاب l'industrie électronique هكذا، électronique، ولكن حنا الهدف تاعنا اننا نطلعوا نسبه الدمج باش نزيدوا في la valeur ajoutée. Donc هذا ça peut être un objectif. Donc là on met une équipe avec une vision et une stratégie et on باش نطلعوا نسبه الادماج لازم شركة ناشئه، لازم la technologie on la maîtrise، لازم certains composants نخدموا معنا، ما نجيبوا كلش من la Chine، لازم يكون عندنا des jeunes maîtrisent le hardware، لازم on a aussi des jeunes doivent maîtriser le software باش نديروا des programmes sur ces téléviseurs. On parle aujourd'hui de ça, c'est مثال برك، هذا مثال. Donc généralement ça commence par une core team، فريق صغير اللي عنده نظره وعنده استراتيجيه. من بعد تجي موراه coordination team. Coordination team كما قلنا على الاقل يكون فيه ممثلين من الجامعات، يكون فيه ممثلين من الحكومه، من المنطقة هذيك، من الولايه، من النواب تاع هذيك المنطقه، يكون فيه ممثلين من ال tissu économique، من الشبكة الاقتصاديه، الشركات، شركات الخدمات وشركات البرامج والشركات المنتجه، ويكون فيه ممولين مستثمرين، très important، venture capital ولا business angel، مستثمرين حابين يوضعوا، يحطوا دراهم وي prennent un risque باش la technologie تولي on crée la richesse بال technologie. ويكون فيها بطبيعة الحال رواد اعمال، des jeunes ولا des، ماشي لازم des jeunes، mais ناس حابين يخوضوا l'aventure تاع l'entrepreneuriat في هذاك المجال. Donc من l'équipe، من ال core team، نروحوا لل coordination team اللي فيها قلنا ممثلين هاد الخمسه. من بعد عندنا les médias qui vont jouer un rôle très important، الاعلام، لان لازم نديروا تشهير بهذه المبادرات ونجيبوا الناس اللي حابين يساعدوا ونكبروا الشبكه. Donc الاعلام عنده دور مهم جدا. وكما قلنا ال data و statistiques ثاني، les gens qui font des statistiques، qui font des mesures sur le terrain، يقولوا لنا، يتبعونا على طوال المسيرة تاع بناء البيئة النظامية هذه باش يقولوا لنا ما هي النتائج في الميدان، ما هي الاشياء لازم نحسنوها، ونقدروا كل مرة نصحوا الخطوات تاعنا باش يكون عندنا نجاح اكثر في الميدان. من بعد قلنا ان انطلاقا من هذوك الخمس ممثلين، من الخمس قواعد، من بعد في كل قاعدة حيولي فيها network، يولي فيها شبكه، معناتها تولي فيها شبكة تاع جامعات ومدارس وكلهم يعملوا في هذاك المجال. تولي فيها شبكة تاع industry and services network، معناها كل الشركات اللي تعمل في هذاك المجال. راح يكون فيها شبكة تاع الممولين، معناها كل واحد راح يخلق الشبكة تاعو ويكبر. المؤسسات الحكوميه، الى نتكلموا على startup نتكلموا على الولاية ولا المنطقة هذيك، نتكلموا ثاني على مديرية الشغل ولا مديرية التشغيل، نتكلموا على مديرية الضرائب، نتكلموا على بزاف هيئات حكوميه. Donc راح يكون فيها شبكة تاع الهيئات الحكومية اللي كلها راح تساهم باش تسن القوانين، باش تسهل الصعوبات للحاملين المشاريع. وبهذا النحو راح نروحوا من فريق صغير، core team، الى une coordination team اكبر، الى شبكات، مجموعة من الشبكات مكونة من الخمس اعمدة اللي تكلمنا عليهم. واكثر من ذلك راح on fait appel للخبراء تاعنا، on fait appel الخبراء الجزائريين في الميدان، في الداخل وفي الخارج، les agences gouvernementales، معناها الهيئات النظاميه، les agences scientifiques ولا les agences thématiques يقدروا يكون عندهم un rôle très important. وكما قلنا ثاني les étudiants à travers les clubs scientifiques et d'autres opérateurs، tous les acteurs de la société civile، كل المجتمع المدني يقدر يكون عنده دور، لان نتكلموا على تنمية تاع منطقه، تنمية تاع قطاع. و donc هو الهدف تاع كل مجتمع ان يكون فيه تنميه. Donc généralement des consortiums بهذا النوع، كما شفنا في المثال تاع مدريد، تولي مئات الهيئات تعمل بطريقة منتظمه. وتعمل في مناخ واحد بتعاون، c'est très important. معناها شبكات متعاونة بيناتها كلها تعمل من اجل ان تكون فيه بيئة ملائمه لخلق الثروة ورياده الاعمال في هذا المجال. Voilà، donc هذه باش نجاوبوا على السؤال تاعك ريم، كيف نقدروا نديروا بطريقة عمليه. شكرا. J'espère. شكرا استاذ واضح. على ما اظن عندك des slides اخرين اللي رايحين يهموا بزاف المشاهدين، نخليك تتكلم عليهم وعلى النظام البيئي لريادة الاعمال المبتكره. اظن ما غلطش، هكذا يسموها. رياده الاعمال المبتكره هي في الحقيقة ما نزيدش نطول عليها المستمعين تاعنا بزاف، باش نخلوا مجال اكثر للاسئله. نروح un dernier slide وين عملت فيه تقريبا اربع نقاط اللي نتكلم فيها. J'essaie de synthétiser واش تعلمنا في هذه l'expérience تاع من 2014 اليوم، وحنا نحاولوا نحتكوا مع الشركات الناشئة في المجال التكنولوجي، نحاولوا نعملوا ان التكنولوجيا في الجزائر تكون عندها اثر وتكون عندها يكون فيها vrai business تاع تكنولوجيا en Algérie. Donc الحاجة الاولانية واش قلنا من الاول، اننا الى حبينا نروحوا vers بيئة ملائمه للشركات الناشئة، من الاحسن ان نتبعوا طريقه من الطرق التي تزيد في العالم، معناها ecosystem enablement. كاين عده طرق في العالم ومناهج قلنا الناس درسوا عليها سنوات وداروا لها تجارب. Donc الى حبينا نروحوا بطريقة فعاله، الاحسن اننا نتبعوا واحدة من هذه المناهج. كل منهج عندها ايجابيات وعندها سلبيات، mais الاحسن انك تاخذ منهج ولا تعمل خارج المنهج وتحاول انك تعمل بطريقة عشوائية. Donc هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية اللي شفناها في الميدان هنا بصفة عامة، ان العمل لازم يكون بتضافر الجهود، وهذه اللي كتبت انا هنا في ال slide تاعي، ال magic equation. هذه شيء علموها لنا في des programmes comme ça، يقول لك 1 plus 1 equal 3، معناها تضافر الجهود راح يكون فيه فعالية اكثر في الميدان وراح يكون فيه تقدم اكثر في المشروع. هذا شيء مهم جدا. ولما درناش تضافر الجهود، معناها اذا حابين نعملوا ecosystem enablement بين الناس اللي يجيو يعملوا الهيئات، ما فيش تنافس، فيه تضافر الجهود، فيه complémentarité، تكامل الجهود، ما في حتى تنافس، لان التنافس راح يكون لما نلحقوا الهدف موراها نبداو نتنافسوا. نحن هذا وين قلنا بسم الله، هذا وين نبنوا حاجة نتنافسوا من بعد لما نكون بينا ان شاء الله l'écosystème تاعنا، نبداو نتنافسوا شكون هو اللي يخلق الشركة اكثر، شكون هو اللي ال startup تاعو دير ال raising fund اكبر. تماك نعم، تماك يكون فيه تنافس، ولكن هنا انا في ال start، انا في البداية. Donc في البداية الاحسن اننا نتضافر ونتعاونوا بيناتنا ونوحد الجهود تاعنا. التعاون ثاني في النقطة الثالثة كاين un aspect très important، نقطة مهمة جدا، وهي common platform. معناها لازم يكون عندنا une plateforme اللي نحطوا فيها كل المعلومات ونبارطاجيو فيها المعلومات، نشارك فيها كل المعلومات تاعنا. معناها واش شفتوا مقبل هذوك العشرات تاع الهيئات اللي تعمل من اجل بناء écosystème في منطقة، خاصها كلها تكون عندها المعلومات في نفس الوقت. معناها كل واحد على باله واش يدير الاخر، وكل ما تكون فيها مبادرة، كل ما تكون فيها une action، كل ما تكون فيها شيء حاجة جديدة، كل network ولا كل consortium يكون عارف. Donc c'est très important. Aujourd'hui انا عايشين في وقت وين data is money، donc المعلومة تربح لنا وقت وتربح لنا الدراهم. Donc مهم جدا ان الى حبينا نبنوا écosystème، كل الفاعلين يكون عندهم une plateforme unique يبارطاجيو فيها كل المعلومات ويافونسيو فيها كيف كيف، وكل واحد يتبادلوا فيها التجارب وكل واحد يعاون الاخر. Donc ça c'est le troisième point. Le dernier point, là je vais être très pragmatique. انا نقول لكم نعطيكم تجربه اللي عشناها مع تقريبا كل الفاعلين اللي نعرفوهم هنا، بخصوص في ولاية الجزائر، كل الفاعلين اللي يعملوا في مجال الشركات الناشئة. هي من رمضان اللي فات، نعاود نرجع شوية اليوم، يومين من قبل مدام سليماني عملت une très belle présentation sur l'écosystème de la ville d'Alger وكيفاه خلق مع ال projet Smart City. Donc احنا كان لنا احتكاك كما قلت قبيل، كان لنا احتكاك في ال programme MIT RIP. مع مشروع الجزائر المدينة الذكيه، Algeria's Smart City، كان فينا الفرصة من هذاك الاحتكاك نتعرفوا على اغلب الفاعلين في المنطقه، في الميدان، اغلب الحاضنات، اغلب الشركات الناشئه، اغلب les experts algériens في الجزائر وفي الخارج. معناها كان عندنا احتكاك معاهم، ومن بعد حاولنا ان نجمعهم بطريقة غير informelle، معناها مش والتجمع تاع هاد كل الفاعلين، تقريبا العدد الكبير تاع الفاعلين اللي شفناهم اليوم راه عنده اسم وهو ال network Rallier. Rallier، le réseau Rallier، شبكة Rallier اليوم هي حقيقه. هي Rallier، c'est le réseau algérien des incubateurs et des acteurs de l'innovation. Rallier اليوم هي شبكة منفتحة riche، تحوي تقريبا كل الحاضنات تاع الولايات الجزائر، مجموعة اكبر عدد منهم، كل المسرعات، تقريبا عدد كبير من الشركات الناشئه، عدد كبير من الشركات التكنولوجيه. فيها الناس من ال finance، فيها الناس من القانون، فيها ناس des experts في التكنولوجيا، اساتذة جامعيين، فيها باحثين دائمين، فيها كثير من الناس. وعلاش حبيت ن insister على Rallier؟ parce que كما قلنا لازم نبدا بحاجة صغيرة ومن بعد نكبروا ال network تاعنا ون enrichir وه. Donc Rallier هي مبادرة غير حكوميه، عندها تقريبا عام من اللي بدات في رمضان اللي فات في فطور عند الحاضنة CapCowork. و CapCowork كان عندها فضل انها كانت سباقه لمثل هذه المبادرة ونشكرهم على كل حال. Donc ça a commencé بفطور عند CapCowork رمضان اللي فات، وبعدين موراها ولينا تقريبا كل شهر نتلاقاو ونعرضوا كل الناس الفاعلين في المجال بطريقة غير رسميه. نتلاقاو، نتكلموا، نشوفوا شنو هي المبادرات، شنو هي المسابقات، شكون هي الشركات الناشئة اللي راهي active في ال terrain، وشنو هما المشاكل تاع كلهم. Donc au fur et à mesure كل شهر بدينا نتلاقاو الناس جدد، نشوفوا شركات ناشئة جدد، من بعد بداو des incubateurs جدد. كما قالت مدام سليماني، في 2016 ولا في 2015 كان كاين deux incubateurs في Alger كاع. اليوم y a plus d'une quinzaine، الله يبارك، وان شاء الله ça va être plus، و y a d'autres dans d'autres ولايا. رانا نشوفوا فيهم راهم في الشرق، في الغرب، وحتى في الجنوب. Je pense في ورقله وفي ادرار on commence à voir naître des incubateurs، حاجة ما شاء الله تفرح. Donc pourquoi، علاش نتكلم على Rallier؟ لان Rallier اليوم هي شبكة مفتوحة على الناس كامل. انا قلت لكم الناس اليوم لما يتبعوا فينا في فيسبوك ولا في انترنت وحابين يساهموا في هذه المبادره، اللي قال انا حبيت نساعد في l'écosystème تاع l'innovation، تاع l'entrepreneuriat، انا نقول له ال prochaine réunion تاع Rallier يبعث غير message Algerian Startup Challenge، يقول راني حاب نحضر la réunion prochaine تاع Rallier. D'ailleurs كنا قلنا نديروا لقاءات كل شهر، من بعد ولينا نتلاقاو كل شهر وكل مرة عند حاضنه. D'ailleurs رحنا pratiquement كل الحاضنات في الجزائر. ان شاء الله تجوز علينا هذه كورونا بسلام ونولوا نروحوا للحاضنه تاع بليده، تاع تيبازا، نزيدوا نكبروا شوية لما نروحوا للحاضنه تاع الشرق، تاع الغرب، تاع الجنوب. انا ان شاء الله on va aller dans ce sens باش نزيدوا نكبروا ال network تاعنا. Donc اليوم Rallier هي شبكة مفتوحه، شبكة فيها une diversité، فيها الداخل الناس من عده ميادين، قلنا من التكنولوجيا، من الجانب المالي، من الجانب الاقتصادي، من الجانب القوانين. Rallier aussi الان هي منظمة غير حكوميه، معناها very flexible. نبعثوا ايميل، يومين من بعد نديروا réunion، très facile. On veut lancer une action. D'ailleurs aujourd'hui Algeria Startup Challenge هي نتيجة تاع des contributeurs اللي تلاقاو في Rallier et ils ont décidé de lancer Algeria Startup Challenge مع un club scientifique تاع les jeunes. Donc les jeunes ils sont toujours là، très important، هما صح les jeunes، et nous derrière، les gens qui sont dans Rallier، راهم هنا باش يساندوا، باش يمدوا الدعم، باش يمدوا النصائح، باش يكونوا في ال jury، باش يعطوا l'encadrement، وهذا ما. Donc voilà، Rallier aussi اليوم شبكة فعاله في الميدان، proactive، معناها تبادر بمساهمات. انا شفناها سهرة تك اليوم نتيجة تاع Rallier. سهرة تك اليوم جانا نتكلموا، وهذه المحاضرة اللي ون garder و ال contact مع شباب حامل الافكار ومع الناس اللي passionnés par la technologie، par l'entrepreneuriat، et ben c'est une action qui vient de Rallier. Et aussi كاين ثاني un aspect très important، c'est qu'aujourd'hui اليوم في Rallier عندنا خبراء جزائريين في الخارج اللي commencent à s'intéresser هذه l'initiative، et Rallier aujourd'hui on peut dire que commence عندها طابع دولي، international، من خلال الخبراء تاعنا الجزائريين اللي في الخارج. Donc كاين ثاني عده نقاط نقدروا نتكلموا. تقديري الخاص تقدر تكون نقطة انطلاق مهمة جدا، وهي اليوم انا نقولها لكم بكل صراحه، رالي سند مهم جدا للحكومة اللي هي بادرت ووضعت شركه، وزاره، ثلاث وزارات ماشي وحده، وزارة مخصصة ووزيرين منتدبين. اليوم رالي هي شريك مهم جدا لانه في الميدان عنده اكثر من عام وفيه كل الكفاءات للحكومة باش تروح تربح الوقت وتروح بسرعة لتحقيق اهدافها، وهي نظن انها خلق بيئة مساهمة وبيئه متينة لريادة الاعمال وخلق شركات الناشئة في الجزائر. نظن اني بالك تكلمت بزاف، mais شكرا جزيلا على حسن المتابعه، يعطيكم الصحة اللي تبعتونا اونلاين، و on va se faire un plaisir de répondre à vos questions. Donc, you're welcome. ما كاش مشكل. شكرا لك. شكرا جزيلا دكتور واضح على هذا التقديم. انا راني على بالي بلي المشاهدين راهم تعلموا بزاف من ال présentation اللي قدمتها لنا اليوم. الان عندي سؤال درك نطرحه باللغة الفرنسية وبعد ذلك ساطرحه باللغة العربيه. On remarque un lien intrinsèque، non، ليست هاديه. Le réseau Rallier، تكلمت على شبكة Rallier، est un bel exemple d'implication et de fédération des principaux acteurs de l'écosystème de l'innovation. إذا شبكة Rallier من أجمل الأمثلة التي تعبر عن تضمين أغلب عوامل وممثلي النظام البيئي للابتكار، et il est composé principalement d'incubateurs, d'accélérateurs privés. هو متأسس في غالبيته من حاضنات ومسرعات. On y trouve aussi des entreprises de conseil, de financement, des experts du monde privé et public. نجد فيه كذلك شركات التوجيه، شركات المالية و des experts منحدرين من le secteur privé، نسيت، ما عنديش. Alors ماشي مشكل، السؤال تاعك، تفضلي. مثل ومن المجال العمومي كذلك، secteur public، مثل la bourse d'Alger، la SATIM، des experts de la diaspora، des experts اللي جايين من الجزائريين اللي مقيمين في الخارج. Peut-on dire que Rallier représente l'embryon de l'écosystème de l'innovation؟ هل هذه الشبكة Rallier عبارة عن نموذج مضغة هذا النظام البيئي للابتكار؟ Okay، so كما قلتها في last slide، Rallier هي في الحقيقه، باش الناس يفهموا مليح، Rallier اليوم تقريبا تضم كل العناصر النظام البيئي تاع بصفة عامة تاع الوسط تاع ولاية الجزائر وضواحيها. كما قلت فيها تقريبا كل الفئات. الان باش نكونوا efficaces، Rallier عندنا عام وحنا نتلاقاو بيناتنا et on se connaît وعلى بالنا شكون يقدر يدير ماذا وكيف نتعاونوا بيناتنا. وقلت لك Algeria Startup Challenge، c'est un produit تاع Rallier، معناها اليوم Rallier مرت لمرحلة اخرى، كانت من الاول مرحلة تشاور وتلاقي، الان هي مرحلة. اطلاق مبادرات. Algeria Startup Challenge هي احسن مثال، Sahla Tech هي احسن مثال. معناها رالي اليوم عندها longueur d'avance sur le terrain، et وانا نظن ان السلطات العليا في البلد حيكون عندها اهتمام وحيكون عندها نجاعه اكثر اذا كان استغلت هذا l'efficacité تاع غالي في الميدان باش تروح مباشرة الى اهداف سريعة ايضا. Donc غالي elle a capitalisé une certaine expérience، elle a capitalisé un certain savoir-faire à travers كاع الهيئات العمومية والخاصة اللي كاين داخل. الان ça serait très sage de se baser sur l'expérience Rallier pour démarrer rapidement. Parce qu'un écosystème, c'est lourd. C'est des textes de loi، c'est beaucoup de choses. انا شفناها، ماهيش حاجة سهله. انا شفنا ال programme تاع MIT راهي عامين خدمه، ماشي 3 شهور عندك un écosystème اللي fonctionne. Donc انا à mon avis، غالي ça va faire une avance et un accélérateur pour que l'écosystème اللي الدولة حابة تحطه راح يكون عنده نجاعه وراح يكون عنده نتائج بصفة سريعه. Donc هذا هو l'apport اللي peut apporter غالي بكاع les experts اللي فيها، ب toutes les startups اللي كاين داخل، بكاع les incubateurs، بكل الكفاءات. راح يكون عندها دور مهم جدا، خاصة ان شفنا بالحكومة تاعنا اليوم والدولة الجزائرية راهي ماشي ناويه، راهي دارت، حطت، وضعت الخطوة الاولى لاطلاق مشروع النظام البيئي لشركة البيئه. معناها رالي راح تكون سند مهم جدا للحكومه. هذا هو النقطة المهمه. شكرا. عندي سؤال اخر باللغة الفرنسية، سأطرحه باللغة الفرنسية ثم أحاول أن أترجمه إلى العربية. On remarque un lien intrinsèque entre le grand nombre d'incubateurs et accélérateurs dans les pays développés. USA, Chine, les USA et la Chine en ont deux, à eux deux en ont plus de 6000. Et le nombre de startups devenues pour beaucoup les licornes évaluées à plus d'1 milliard de dollars. En Afrique, on n'en compte que 600 et en Algérie, juste 15. Que faut-il faire pour augmenter le nombre d'incubateurs en Algérie؟ نلاحظ أن هناك رابط قوي بين عدد الحاضنات والمسرعات في البلدان المتقدمة like كالولايات المتحدة الأمريكية والصين، هما عندهم في زوج 6000 incubateur، حاضنة ومسرع، وعدد المؤسسات الناشئة التي هي عندها رجعت قوية جدا، عندها هي تقدر ب 1 مليار دولار. في افريقيا نلاحظ ان هناك 600 شركة ناشئه، وفي الجزائر ما عندنا غير 15. وش لازم نديرو باش يكون عدد هاد الحاضنات والمسرعات اقوى بكثير على ما هو الان؟ OK، انا كنت قلت باللي ان les incubateurs، لما نتكلم على la locomotive تاع un écosystème، c'est les entrepreneurs، et donc si je dis entrepreneur نقولوا على les incubateurs automatiquement. Donc الحاضنات والمسرعات هي مكونة مهمه. بصح قلت لك شيء مهم، un écosystème يبدا بصغير. Donc نقول لك اليوم un écosystème de manière générale c'est régional، معناها نظام بيئي في منطقة ماشي تاع بلاد complet، لان وكان اليوم ناخذوا l'écosystème اللي حاب نديروه في الجزائر العاصمة ولا في بسكره ولا في وهران ما حش يكون نفسه، لان الخصوصيات الاقتصادية ماشي نفسها. Donc écosystème par définition c'est quelque chose de régional، هذه من جهه، وعنده خصوصيات للمنطقة تاعو. Donc honnêtement on peut commencer avec quelque chose de petit، نقدروا نبداو avec deux trois incubateurs. من بعد البناء تاع l'écosystème il va faire que des incubateurs vont naître، parce que علاه؟ Il faut savoir que. حاضنة هي شركة تعاون الشركات الناشئه. Donc شركة معناها c'est un business، هي c'est une activité، هي نشاط اقتصادي. ولما تكون فيه قوانين ولما تكون فيه النظام البيئي يخلق، حيكون فيه رواد اعمال وحيكون فيه مستثمرين اللي هما يخلقوا حاضنات. Donc on va dire que ça va venir. Ce qui est important, c'est qu'il faut commencer. Même نبداو صغار، نبداو بشويه، معليش. كي تبداو، une fois نبداو، ومن بعد قلنا شبكة تاع الحاضنات تكبر، شبكة تاع même المستثمرين. اليوم على بالي بلي في الجزائر كاين قدرات استثمار كبيرة جدا، ولكنها مخبيه، ماهيش باينه. على بالنا في الجزائر بلي تقريبا نصف المال راهو في السوق السوداء. هذا المال هذا اللي في نص السوداء، وكان غدوه ان شاء الله نحطوا انظمة بيئية وين الناس تشوف باللي لما نحط الدراهم في startup تربح دراهم. هاد الناس اللي راهم الدراهم تاعهم في السوق السوداء راح يفتح بها اما venture capital، اما business angel، اما راح يفتح un incubateur، parce que هو ماذا به يكون في circuit officiel، وماذا به يكون الدراهم تاعو في الطريق الصحيح. Donc انا الجواب تاعي لهذا السؤال انه مش مشكل اننا نبداو صغار ونبداو بعدد قليل، ولكن هاد البلدان اللي تكلمتي عليهم عندهم تقريبا 10 سنين، هما عندهم un écosystème، لحقوا ان عندهم الاف الحاضنات. احنا ان شاء الله اليوم نظن العدد، le chiffre، le nombre minimum او كاين على الاقل في المدن الكبرى، في الجزائر العاصمه، في وهران، في قسنطينه، وفي بعض مدن الجنوب، او كاين le minimum، c'est-à-dire un incubateur، une université، deux trois industriels. Maintenant ربما اللي يخص شوية c'est ال venture capital، المستثمرين. ولكن قلناها نبداو بمجموعه صغيره، من بعد كي نبداو نخدموا في l'écosystème، نديروا في القوانين، ونعم تبدا الشبكة تنشط، راح يكون فيه تزايد بطريقة d'une manière exponentielle. Donc هذا مش مشكل pour moi. La mise en place de l'écosystème, elle va engendrer la démultiplication de tous les acteurs, y compris les incubateurs. ما فيها حتى مشكل. شكرا دكتور وضح. سؤال اخر يتكلم ان البنية التحتية الاساسية مثل جوده الانترنت على سبيل المثال مفقودة ومكلفه في الجزائر. كيف يمكننا دفع الدولة لتحسين البنية التحتية الأساسية والوصول إلى وسائل الدفع من أجل على سبيل المثال السماح للشركات الناشئة بشراء تطبيقات وإنشاء مواقع الويب وما إلى ذلك؟ OK، donc السؤال تاعك هذا فيه شطرين، فيه شطر qui concerne l'infrastructure، البنية التحتيه، وهذا كنت اشرت لها انا في التدخل تاعي انه l'infrastructure هو من خصوص من مهام الدوله، باش نتفاهموا مليح. Donc اليوم عندنا وزارة مكلفة بالاقتصاد المعرفة وشركات ناشئه، معناها اليوم عندنا تمثيل في اعلى مستوى ليلحق المشاكل الشركات الناشئة ويلحقها على مستوى الحكومة، باش تكون فيها des actions، يكون فيها خطوات ويكون فيها سياسة في هذا المجال. Donc l'infrastructure هي من عمل الدوله. ونظن ان اليوم الحكومة الجزائريه، اليوم البارح كنت نشوف وزارة البريد والمواصلات راهي تعمل على الاقل في مدينة الجزائر في تحسين البنية التحتية للانترنت، وهذا مهم جدا. وانا d'accord مع le jeune qui a posé cette question. La connexion internet، اليوم le prix تاع la connexion internet في الجزائر او مرتفع كثير، خاصة لشركات الناس اللي حبت. معناها يمكن ان الدولة اليوم تضع mécanisme ان الناس اللي تخلق ثروة بالانترنت ما تقدرش تخلص نفس الشيء من الناس اللي تستعمل الانترنت للترفيه. هذه شيء يكون سهل التطبيق وراح يكون عنده اثر رائع على الشركات، لان انا شركة ناشئة ندير abonnement internet، راح نخلق عمل، راح نخلق ثروه، راح نجيب منتوج، راح نقص على البلاد l'importation، ندير منتوج محلي باش ما نمبورتيوش. Donc هذايا يقدر الدولة تعطي له des avantages بحيث انها يكون عنده tarif spécial في تخليص الانترنت. وهذه ça peut être une solution qu'on peut imaginer في prochaines semaines، les prochains mois. ونقدروا نقترحوها على الوزاره الوصيه. هذه من جهه. L'infrastructure, c'est très important. Donc كاين la mise à niveau وكاين ثاني الثمن تاعها لازم يكون فيه دراسه، خاصه من اجل الشركات الناشئه. هذه من جهه. الجهه الاخرى، السائل تكلم عن نقطه ثانيه مهمه جدا، هي ال e-payment. Donc ال e-payment ثاني très important, que ce soit ال e-payment الداخلي هنا في الجزائر او ال e-payment على برا الخارج. كما نشوفوا في امثله في بلدان مجاوره، شركات الناشئه عندهم des comptes en devises، عنده une carte internationale يقدر يخلص، ونظن des mécanismes comme ça راح يجوا في الجزائر ان شاء الله. نظن ان الوزاره الوصيه راهي تعمل على نصوص قوانين وراح يكون فيها ان شاء الله اشياء مثل هذا. ال e-payment ثاني نقطه مهمه جدا، انا شفناها في كورونا، سفرينا بزاف من غياب ال e-payment في الجزائر، ونظن ال e-payment اليوم راهي ولات ضروره ملحه، ما ولاتش, c'est pas un luxe. ال e-payment اليوم راهي حاجه مهمه خاصه مع كورونا، وال e-payment راح يكون واحد من العوامل اللي راح يعطي دفع كبير جدا للشركات، خاصه شركات الخدمات وشركات البيع اونلاين راح يكون عندها دفع مهم. وان شاء الله ال e-payment ما راناش بعاد بزاف على بها. في les slides تاعي، وكان شتي في ال slide الثاني، كنت تكلمت عن النظام المصرفي. النظام المصرفي في الجزائر من الاحسن اعاده النظر فيه ومراجعته في اقرب وقت، ماشي للشركات الناشئه فقط ولكن لمناخ الاستثمار بصفه عامه. Voilà. شكرا دكتور وضاح. We have a question in English. Okay. Alors, il dit, Doctor, please, what are the conditions, means and tools to open an incubator? Unfortunately, I will not get the answer for this question. An incubator in Algeria, I think it's a company. So for the moment, in my knowledge, there is no status for incubator. Aujourd'hui, اليوم الحاضنه في الجزائر ما عندهاش un statut. Mais هي جايه ان شاء الله قريب. على بالي بلي في النقاط اللي راهي في قيد الدراسه اليوم، c'est le statut de startup و le statut d'incubateur. Donc اليوم تقدر تخلق حاضنه، ديرها على شكل شركه SARL ولا على شكل شركه SPA، تاخذ مكان وديروا حاضنه، ولكن ان شاء الله في القريب العاجل راح يكون فيه نص، there will be a law which define what is an incubator and what are the advantages. So راح يكون فيه ان شاء الله نص قانون نظن في الاشهر القادمه، وين راح يكون فيها وشنو هما الشروط باش يكون عندك un incubateur، وشنو هي الهيئه، راح تكون فيها هيئه حكوميه اللي هي تمد label d'incubateur. Donc هذه ان شاء الله شيء راح يكون في الاشهر القادمه ان شاء الله. ان شاء الله. Une autre question d'une internaute. ما هو الدور الذي تلعبه حاضنات الأعمال في هذا النظام البيئي الخاص بالشركات الناشئة؟ أنت تكلمت دكتور واضح عن الحاضنات وعن المسرعات، لكن بشكل ملموس وخاص ما هو الدور الذي تلعبه؟ Okay, so الدور الاول ان حاضنه الاعمال هي راح تكون عندها دور في تخفيف الاعباء الاداريه، معناها un jeune ولا un inventeur ولا un entrepreneur يكون عنده فكره ولا يكون عنده شركه ناشئه، يروح عند un incubateur، خلاص ال incubateur هو يتكلف بكل les formalités administratives. Donc tout ce qui est اداره، كل الخطوات الاداريه، c'est l'incubateur qui les fait. Donc هو عامل المشروع راح يسخر وقته 100% لمشروعه. هذه من جهه. حاضنه الاعمال يقدر يكون عندها دور تمويلي. كثير من حاضنات الاعمال عندها في المشاركين فيها business angel ولا venture capital، معناها حاضنه الاعمال راح تاخذ المشروع وتقدر تمول على الاقل في الفتره الاولى باش يروح من فكره الى prototype، الى نموذج. Donc حاضنه الاعمال يقدر يكون عندها دور اللي تمول فيه الفكره. وكاين ثاني دور اخر، ان حاضنه الاعمال تكون تعطي اطار، تكون عندها خبراء في التكنولوجيا، يكون عندها خبراء في الماليه. Donc عندها دور مهم جدا باش تسهل، باش تخلي حامل المشروع il se consacre pour son projet، راح يخمم غير في الفكره تاعو، في التكنولوجيا تاعو. وحتى كي يكون عنده مشاكل تكنولوجيه، حاضنه الاعمال بالشبكه اللي عندها، وهذا ونعاود نتكلم مره اخرى على الشبكات. وبداية هذا ال talk نتكلم على الشبكات. Donc حاضنة الاعمال بالشبكه اللي عندها راح تقدر تعطي حل لكل المشاكل اللي تواجه حامل المشروع ولا صاحب الشركة الناشئة. Donc الحاضنة عندها دور اساسي في بيئة الاعمال، اما حاضنة اما مسرعة، les deux في مراحل مختلفه. الحاضنة في الاول، المسرعه من بعد لما الشركة تكون خلقت. Donc les deux في زوج عندهم دور مهم جدا. اذا الفرق بين المسرعه والحاضنه ان الحاضنة هي اللي ترافق الشركة الناشئة قبل نشوئها، والمسرعه هي التي ترافقها بعد نشوئها لكي تاخذ يكون عندها نمو اسرع. Donc هي شوف، بصفة عامة ما كاش حاجز واضح بين المسرعه والحاضنه، ولكن بصفة عامة الحاضنة من الفكرة الى الشركة، لما الشركة تخلق ويولي عندها منتوج، والمسرعه كيفاه الشركة عندها منتوج بصح تولي عندها تكون عندها نمو اقتصادي بطريقة اسرع. ونلقاو في العالم حاضنات اللي يديروا التسريع ونلقاو مسرعات يديروا حضانه، donc it's very flexible، okay. كاين بعض السؤال، واحد السؤال راه يدور هنايا، اذا سمحتي ريم راني نشوف. Justement، كنت رايحة عليه. كاين واحد الشركة يتكلم على قانون 51 49، هل القانون 51 49 يقدر يكون un frein pour l'élaboration، l'édification d'un écosystème؟ انا نظن اذا تبعتوا bien l'actualité، اليوم في مجلس الوزراء القانون 91 51 49 تم الغاؤه الا لبعض القطاعات الحساسه. اليوم 51 49 ما يطبقش الشركات الناشئه، ما يطبقش les incubateurs. Donc نظن ان هذا القانون خلاص في la loi de finances 2000، في قانون المالية 2020 كان تنحى، ما ولاش اوتوماتيكي ولا يطبق الا لبعض الميادين. والان في القانون المالية التكميلي راح يكون فيه تحديد هذوك الميادين الاستراتيجيه، وما نظنش انه راح يمس الشركات الناشئة ولا راح يمس les incubateurs. Donc ce n'est plus un frein pour l'investissement في l'incubation ولا في. Voilà. حبيت نرجع شوية للحاضنات والمسرعات، نعطي لمحه. دكتور واضح، على ما اظن، صححني ان اخطات، المؤسسات الناشئة من خصوصياتها هي ان لها نمو سريع جدا. C'est vrai ou pas؟ Oui, justement, كاين نقطة مهمة qui est extraordinaire. Oui, startup is not SME. ما هو الشيء الذي يفعل بان هذا النمو ياخذ هذه السرعة؟ لما نجي نشوف، لما نعملوا، هي شوف، startup في ال définition تاعها، في التعريف تاعها، هي شركة صغيره، ولكن شركة صغيرة عندها بصفة خاصة. كي نجي نشوفوا، شوف، startup هي شركة صغيرة ولكن عندها طريقه خاصة في التعامل مع ال client، مع الزبون، عندها طريقه خاصة في ال finance، معناها في التمويل. معناها ال startup هي حاله خاصة من الشركات الناشئه، من الشركات الصغيره، من الشركات المتوسطة والصغيره. وال startup بصفة عامة هي تحاول ان تحل مشكل، ce qu'on appelle une niche technologique، معناها مشكل تكنولوجي اللي بصفة عامة من قبل ما كانش عنده حل، اما بابداع في الجانب التكنولوجي، كان هضر عليها الدكتور استاذ لطفي عندها بعض الايام في سهراتك. Donc اما technological innovation، معناها جاب تكنولوجيا جديده، وفي بعض الاحيان ماشي لازم technological innovation، mais parfois c'est management innovation. Startup اللي عندهم طريقه نظام اقتصادي اللي هو مبدع، اللي هو اللي fait que عندها نمو. خارج عن العاده. Donc هذا اللي يجعل انها startup. معناها startup ماشي بالحتميه ان يكون عندها تكنولوجيا جديده. شفنا بعض les startups اللي تقريبا ما جابوا حتى تكنولوجيا جديده، ولكن في الميدان وفي السوق كان عندهم نمو خارج عن العاده. Donc يقدر تكون ال innovation مش only في ال technology، mais ال innovation تقدر تكون في ال business model ولا في ال management في بعض الاحيان. Okay. شكرا على هذا الجواب دكتور وضاح. الان حبيت نتكلم شوية على les hackathons، على l'Algeria Startup Challenge. Ces hackathons et autres comme la Startup Weekend, ils constituent un pilier quand même important dans l'écosystème. Ils contribuent en fait à dénicher les talents et les pépites de demain. Est-ce que vous pouvez nous donner quelques informations sur l'Algeria Startup Challenge? Vous avez été, comme je l'ai dit, un des membres du jury et vous êtes présent à toutes les étapes. Donc, est-ce que vous pouvez nous donner quelques informations sur l'Algeria Startup Challenge, sur le Corona Hackathon qu'ils ont lancé depuis le début du confinement et combien de projets ont participé et comment surtout vous vous êtes adapté au confinement et quels sont les résultats de l'Algeria Startup Challenge? Parce que je sais que vous avez trouvé une parade pour pouvoir donner leur chance aux jeunes et continuer quand même l'Algeria Startup Challenge, même si ce n'était pas possible physiquement. Okay. So, Algeria Startup Challenge هي مسابقة اللي كانت انطلقت عندها عامين من طرف مجموعة من الشباب. و justement هذا c'est واحد من النقاط المهمة اللي تكلمت عليها، اننا في ال réseau Rallier كان لنا لقاء مع هاد الشباب، وقلت لك بلي في l'écosystème واحدة من les actions les plus importantes c'est التفاعل مع الشباب ومساعدة الشباب. معناها لما تلاقينا بالشباب تاع Algeria Startup Challenge بصفة آليه، كنا عرضنا عليهم اننا نساعدهم في الطبعة تاع هذه السنه. وكما كان الحال، هذا العام Algeria Startup Challenge نظمت بطريقة احسن، بطريقة اكبر. هذا العام Algeria Startup Challenge نظمت على خمس مناطق، كانت في العاصمه، في الشرق في قسنطينه، في الغرب في وهران، وفي مدينتين في الجنوب، بشار وورقله. وكان فيه تقريبا 400 ولا 500 مشروع، ما عنديش الرقم exact، mais كان فيه عدد هائل من المشاريع اللي تلقيناها، تقريبا معدل تاع 100 الى 150 مشروع في كل منطقه. وكانت بدات في بداية شهر، نهاية فبراير شهر مارس، كنا تنقلنا لمدينة قسنطينه وعملنا الطبعة الاولى ولا الجولة الاولى في مدينة قسنطينه. وكانت Algeria Startup Challenge تلقات تأييد السلطات العليا برعاية الوزير الاول وتحت رعاية كذلك وزير مؤسسة اقتصاد المعرفه، مؤسسة الناشئه والمؤسسات الصغيره. Donc بدينا المرحلة الاولى في قسنطينه، وكنا درنا الاختيار الاول لخمس ناجحين في مدينة قسنطينه. وبعدها جاءت جائحة كورونا كما الناس تعلم بها كاع في كل العالم. من بعد جائحة كورونا، كما على بالنا، التنقلات والتجمعات كانت ممنوعه، وهذا شيء طبيعي وفهمناه. وحنا في Rallier ومع منظمين تاع Algeria Challenge قلنا باللي ما نقدروش نخلوا الشباب اللي اعطينا لهم ربما الفرصة انهم يعبروا عن المشاريع تاعهم ومن بعد نقول لهم اسمحوا لنا، كاين كورونا، ما نقدروش. Donc كنا ارتأينا ان نواصل المسابقة باستعمال التكنولوجيا. هذا encore une fois عامل مهم جدا، ان بزاف مشاكل. انا شفنا في كورونا الدور لعبه التكنولوجيا، وهذا مثال حي كيف التكنولوجيا سمحت لنا اننا مسابقة اللي اطلقناها في شهر فبراير حتى اليوم مازالها تواصل. داير المشاركين كثير منهم ما صدقوش كي لما اتصلنا بهم وقلنا لهم باللي المسابقة تكمل، قال لك كاين كورونا. قلنا لهم OK، كاين كورونا، ما كاينش مشكل، بصح حنا عندنا تكنولوجيا، والتكنولوجيا تاعنا سمحنا ان نجي لكم من دياركم ونسمحوا لكم من دياركم انكم تبيتشيو المشاريع تاعكم. Donc لونسينا مع جماعه، مع ال groupe de jeunes، بيتشي من دارك، اللي هي كانت on va dire une continuité تاع Algeria Startup Challenge. Donc. لمدينة وهران، الجزائر العاصمة، ورقله وبشار، حاملين المشاريع عرضوا المشاريع تاعهم المنازل تاعهم باستعمال تقنية الاتصال عن بعد، سكايب ولا زوم. Et donc بهذه الطريقة احنا قادرين الاتصال مع هاد الشباب، ودرنا وكان من هيئة الخبراء في هيئة التحكيم ثاني كانوا يستعملوا التكنولوجيا من اجل طرح، معالجة وتقييم المشاريع. وبعدها لما جائحة كورونا اصبحت بقوة وشفنا الاثار تاعها على الاقتصاد الوطني، ارتأينا اننا نحاول في نفس الوقت اننا نعطي فرصة للشباب. خلينا نكملوا في Algeria Startup Challenge، وكملنا واعطينا فرصة للشباب انهم يطرحوا في الميدان افكار لتعالج مشكل الكورونا بصفة في نفس الوقت مع Algeria Startup، وكان فيه استجابة من الشباب. تقريبا استقبلنا نظن تقريبا 31 مشروع لحلول، تطبيقات، اجهزة اللي يساعدوا في افكار اللي يساعدوا على كاين مجال اقتصادي ثاني، كاين مجال مشاكل تاع الناس اللي قطع عليهم العمل تاعهم، كاين مشاكل تاع التنقل، كاين مشاكل تاع الحماية من المرض، كاين مشاكل تاع الاطفال اللي المدرسة تقطع عليهم وراهم قاعدين في المنزل. Donc كان فيه تجاوب كبير من الشباب تاعنا اللي طرحوا افكار على لجنة علميه. والان نقدر نقول لك اننا عندنا اربع افكار اللي راهم في طور التجسيد، عندنا افكار تاع حلول من اجل كورونا اللي راهم في طور التجسيد مع اللجنة العلمية ومع الحاضنات اللي يخدموا معنا. بخصوص حاضنة كاب كوورك، رانا نعملوا مع هاد الشباب ونحاولوا اننا نرجعوا افكارهم مشاريع حقيقية في الميدان، باش صح نعطوهم الفرصة انهم يساهموا في ان البلد ان شاء الله توجه هذه الجائحة وتخرج منها بسلام. Donc هاوليك كيف تحولنا من مسابقة على خمس ولايات الى مسابقة في العالم الافتراضي اونلاين، الى مسابقة مخصصة لطرح حلول من اجل مساعدة الهيئات ومساعدة الاطباء ومساعدة الاطباء اللي نستغل الفرصة باش نحييهم ونقول لهم بارك الله فيهم، هما راهم في الخطوط الاولى. Donc même حنا في الجانب التكنولوجي حاولنا بقدر الامكان اننا نقصوا عليهم شوية ونطرحوا بعض الافكار ونساعدوا الشباب اللي عطاو افكار اللي تنقص شوية على الاطباء بعض من التعب وبعض من العناء اللي يعانيوه. امين. وربي ان شاء الله يجازيهم خير. دكتور واضح، المؤسسة الناشئة التي تم تأسيسها بدون أن تمر بحاضنة والتي تحتاج إلى مرافقة فقط، أين يمكنها أن تتجه من فضلك؟ هي المرور عبر الحاضنة مش حاجة إلزامية، كاين شركات ناشئة اللي نعرفوهم اللي خلقوا قبل ما تكون الحاضنة في الجزائر، ولكن الحاضنة اليوم تسرع ال parcours تاع حامل المشروع. لكن كما قلت لكم الحاضنة اليوم تنقص عليهم كاع المشاكل، وخاصة الحاضنة اليوم، خاصة الحاضنات اللي نعرفوهم اليوم في شركة شبكة رالي، اي شركة ناشئة تدخل في واحدة من الحاضنة تقدر تحسب روحها انها في كل الحاضنات في نفس الوقت، معناها كامل بين الحاضنات اللي داخل شبكة رالي. معناها الحاضنة، الشركة اليوم الناشئة اللي تجي عند واحدة من الحاضنات داخل الشبكة دير في بالها باللي راح تستعمل كل الشبكة من اجل ايجاد حلول، من اجل ايجاد زبائن، من اجل ايجاد تمويل. Donc الدور تاع الحاضنة حيكون مهم جدا، ولكن هذا لا يمنع ان بعض الشركات الناشئة يمكنها ان تتطور في الميدان من غير استعمال الخدمات تاع الحاضنة. Donc الحاضنة عندها دور سهل ولكن مش obligatoire، مش لازم. يعني شفت انا كاين سؤال هنايا اللي تافيشا quel écosystème devra-t-il envisager pour assister l'entrepreneur créateur de richesse؟ نظن ان par définition un écosystème technologique il va être créateur de richesse. من بعد ce qui est important، حاجة اللي مهمة، c'est que من الاحسن اننا نخيروا dans quel domaine on va lancer notre écosystème. Ça c'est très important. كما قلتها، l'écosystème c'est régional et ça traite un domaine. On ne peut pas avoir l'écosystème toutes les technologies du monde. هذا ماهيش احسن طريقه. C'est pas la manière la plus efficace de faire les choses. Donc اذا حبينا نديروا écosystème enablement، الاحسن اننا نختار une manière de faire، un créneau، et ونحطوا كل l'effort فيه، نحطوا كل المجهودات في هذاك، وان شاء الله on va avoir des résultats assez intéressants, très probants في الميدان. OK. عندي سؤال آخر. يتضمن النظام البيئي للابتكار أولا وقبل كل شيء إطار تنظيمي وقانون واضح يحدد ماهية الشركة الناشئة. من هذا التدفق تدابير الدعم والتمويل. ما هو أفضل نموذج بالنسبة لك يجب على الجزائر أن تعتمده في قانون الشركات الناشئة، la Startup Act؟ OK، شوف، ال Startup Act الخطوط العريضة معروفين بصفة عامه. Donc Startup Act الخطوط العريضة انك تنقص الجبايه على الشركات، تعطي لهم accès للتمويل، تفتح لهم مكان العمل، تنقص عليهم، تعطي لهم ال accès ال infrastructure technologique. Donc هذه خطوط عريضه. من بعد Startup Act تاع كل بلد يكون خاص به، ما نقدرش نديرو، on peut pas faire du copier-coller في Startup Act. OK، هذا c'est très important. معناها انا كنت قلت باللي وضع اسس نظام بيئي يتبع formulation، ولكن كاين toujours customization، كاين دائما تحديث وتوصيف خاص بالمنطقه. So كما قلت، الخطوط العريضة تاع Startup Act معروفه. الان لازمنا، الجواب تاعي راح نقوله في كلمة واحده، لازم نشاوروا les startups elles-mêmes، نشاوروا رواد الاعمال في الميدان. كي نجوا نديروا texte تاع startup، لازم les startups يكونوا في طاولة الحوار. هذه شيء مهم ومهم جدا. الفاعلين، les startups و les incubateurs والناس اللي تعمل في الميدان، تكون هي في طاولة الحوار من اجل وضع اخر الرتوشات. Donc القانون راح يكون efficace اذا كان يعمل بمساهمه الفاعلين في الميدان. اذا ما كانش مساهمة الفاعلين في الميدان، راح يكون صعب اننا يكون عنده فعالية كبيرة في ارض الواقع. شكرا شكرا دكتور واضح. نعرف أن الجزائر تعيش حاليا في بيئة ضيقة ومغلقة إن صح القول، مراقبة الصرف، عدم قابلية الدينار للتحويل، la non convertibilité du dinar، la bureaucratie، البيروقراطية إلى آخره. هل تعتقد أن فتح علاقات مع بلدان شمال إفريقيا والأفارقة على وجه الخصوص يمكن أن يساعد في تعزيز نظام الابتكار البيئي؟ OK، هذا سؤال رائع جدا، parce que يذكرني في نقطة حاب نتكلم عليها وربما نسيتها شوية في ال présentation تاعي، انه بصفة عامة ecosystem enablement يكون عنده فاعلية اكثر لما يحتك d'autres écosystèmes. Ça c'est très important. معناها écosystème هو قلنا نظام تاع منطقه، ولكن مهم جدا اننا نتبادل الخبرات مع d'autres écosystèmes باش نقدروا نصلحوا الاشياء وندوم التجربة تاعهم. وهذا السؤال يلمح الى نقطة مهمة جدا، اننا اليوم من خلال افريقيا ولا من خلال المغرب العربي عندنا فرص كبيرة جدا اننا نستفاد من التجارب تاعهم واننا نفتح الاسواق للشركات الجزائرية. هذا مهم جدا. الشركات الناشئة الجزائرية لازم يكون عندها طموح كبير، ما يكونش تشوفش غير الجزائر، تشوف انها توضع منتوج ولا خدمة تقدر تسوقها في كل العالم. ونقدروا نبداو بالبلدان المجاورة. شفنا المثال تاع ياسير اللي الان نظن راهو في تونس، راهو في المغرب. شفنا المثال تاع Emploitic نظن اللي راح حتى لاوروبا. Donc هادو امثلة اللي يشجعوا، امثله، وهادو ما قلت لك كي نجيو نعملوا Startup Act نشاوروا هاد الناس اللي راهم في الميدان وعلى بالهم هما شنو هي المصاعب. الان الانفتاح على افريقيا وعلى المغرب العربي واللي على المشرق وعلى اوروبا وامريكا شيء لازم يكون في البال، وحيزيد نجاعه النظام البيئي تاعنا. واليوم افريقيا راهي سوق مهمة جدا، راهي سوق معتبره، ونظن اننا الشركات الناشئة تاعنا، وحنا كنا شفنا امثلة، شفنا مثال تاع startup كوفا اللي تعمل في السنغال، ونظن اذا كانت كوفا هي مثال جيد في هذا النحو، فان شركات ناشئة اخرى يمكنها ان تخطو نفس الخطوة وتروح تبيع المنتجات تاعها في بلدان افريقيا ولا بلدان مغاربيه. وكاين ثاني اعطيتني فرصة باش نذكر شيء. اذا سهل ربي ان شاء الله الطبعة القادمة تاع Algeria Startup Challenge، عندنا طموح مع الفريق تاعنا اننا نعطي لها طابع دولي. ما نقدرش نعطيكم اكثر تفاصيل، غنخليها مفاجاه، ولكن ان شاء الله حابين العام القادم هذه المسابقة تكون عندها رواج وتكون عندها صيت خارج الحدود الجزائرية ان شاء الله. في المستقبل ان شاء الله يكون عندكم اكثر تفاصيل. ان شاء الله. اذا اود ان اعرف ما هي العلاقات او الاجراءات التي بدأها غالية والتي بذلها غالية و ASC مع النظم البيئية الأخرى، خاصة التي تحوي أفراد من la diaspora الشتات الذين لهم حضور قوي في هذه الشبكة، وهل لك من أمثلة ملموسة؟ هي كنت تكلمت عليها في last slide، ان اليوم شبكة رالي راهي في انفتاح وفي نمو مستمر، و Algeria Startup Challenge كانت سمحت لنا اننا نحتك بخبراء جزائريين في الخارج اللي من بعدين ابدوا موافقتهم على انهم يساهموا في شبكة رالي. هذا من جهة. الجزائريين في الخارج اكثر فاكثر راهم يجوا يتعاملوا معنا في اطار Algeria Startup Challenge، في اطار سهره تك. انا شفنا في سهره تك هذه كان فيه محاضرين مستوى عالمي ما شاء الله، وهذا شيء مشرف لنا الجزائر ومشرف لشبكه رالي. Donc هاد المحاضرين وهاد الخبراء الجزائريين ان شاء الله راح يجيبوا un plus، راح يعطوا طابع خاص لشبكه رالي ويعطوا لها مدى اكبر على المستوى الدولي. هذا من جهة. من جهة اخرى تنظيم مسابقة بهذا الحجم بدات تكون عندها صدى في البلدان الجوار. اعطيك مثال اليوم انا قام اتصال بيا من قناة من المشرق اللي سمعت بهذه المبادرة ويحاولوا يعرفوا واش عملت الجزائر في هذه المبادرة وكيفاه الجزائر اقلمت مع الكوفيد 19. Donc لما تقومي بمبادرات بهذا الحجم فبطبيعه الحال ان البلدان المجاورة راح يكون عندها تسمع بهذه المبادرة وراح تفتح لنا افاق تعاون وافاق تواصل مع اخواننا في المشرق ولا اخواننا في البلدان المجاورة وحتى اخواننا في افريقيا. Donc هذه امثلة حقيقية اللي جات من العمل تاع الشبكة الرالية في الميدان والمبادرات اللي اطلقتها، منها Algeria Startup Challenge ومنها هذا برنامج سهرتك. ونظن ان برنامج سهرتك هذايا راح ثاني يكون عنده اثر ايجابي، وراح ان شاء الله يفتح لنا افاق اخرى على المستوى الدولي، وانا متحقق ان شاء الله. Maintenant, une question d'une internaute qui nous dit: selon vous, quelle est la raison la plus récurrente qui a fait que le e-payment mette autant de temps à émerger en Algérie et être fonctionnel? Est-ce le manque de moyens? Est-ce le coût? Ou est-ce plutôt dû au fait qu'il y ait une traçabilité par rapport à ce e-payment, chose qui n'arrange pas beaucoup d'entreprises si l'on considère qu'ils font dans la non-facturation pour certaines? Voilà, pour être honnête, ce dossier du e-payment il n'est pas de ma spécialité. ماهوش من التخصص تاعي وما عندناش معلومات كثيرة. Ce qui est important، حاجة اللي مهمه، c'est كيما قلتها من قبل، ال e-payment we need it right now، ماشي dans 3 mois، ماشي dans 6 mois. Donc هذا نظن نداء نوجهه لكل الناس الفاعلين في هذا الميدان، خاصة شفناها مع كورونا. Donc تكنولوجيا بهذا النوع، انا نقدر نقول لك حاجة من الجانب التكنولوجي ما راهيش حاجه، it isn't rocket science، ماهيش حاجة كبيرة ايضا، وشفنا بلدان اقل منا في الجانب التكنولوجي اللي يقدروا يعملوا ال e-payment. الان بقى شنو هو الاسباب، كيفاه وعلاه، ما عندناش معلومات دقيقه، ولكن الاهم اننا حنا في الجانب التكنولوجي مستعدين ان نعاونوا السلطات، مستعدين ان نعاونوا كل الناس اللي راهم في هذا الميدان باش ال e-payment يجي. انا قلتها من قبل. باش ال e-payment يكون حاضر، يكون يمشي في الجزائر في اقرب وقت. وكنا قلناها علاه، لانها شركات كثيره، شركات ناشئة عديدة في الجزائر تنتظر في هذا ال e-payment باش تطلق النشاط تاعها وباش يكون عندها نمو. Donc حنا رانا هنا جاهزين، شبكة رالي فيها كل الكفاءات اللازمة باش تكون سند قوي جدا لسلطات البلد من اجل اطلاق الدفع الالكتروني في اقرب وقت. ان شاء الله، ان شاء الله. على ما يبدو هناك الياس بوتاع qui est en train de poser une question. Il dit: étant une entité industrielle, comment contribuer à la création et le maintien de cet écosystème؟ Je pense que c'est une très bonne question pour vous, docteur Wadah. C'est une excellente question, سي الياس. Merci beaucoup pour la question. Et صح فطورك. Alors, j'avais dit tout à l'heure, le corporate, c'est l'un des piliers de l'écosystème. Donc, exemple, je vais prendre un exemple concret de l'industrie automobile. Aujourd'hui, on parle dans l'Algérie du CKD, du SKD. En fait, انا في بالي اذا كان عندنا صار بزاف مشاكل مع ال SKD وال CKD، c'est que il fallait créer un écosystème de l'industrie mécanique en Algérie avant de lancer CKD و SKD. معناها الشركات هما dans leur intérêt، شركات ال mécanique dans leur intérêt يكون عندهم شبكة المناوله، معناها عندهم كل شركات صغيرة autour اللي تعمل كل هذوك les petites tâches، يخدموا هذوك les petites pièces باش يكونوا هما عندهم المهمة سهلة. Donc ال corporate عندهم un rôle très important من ناحية ال savoir-faire. Si je veux lancer une start-up في la mécanique، le savoir-faire chez les grands groupes، donc يروحوا يجيبوا من تماك ال savoir-faire تاعهم. Donc من جهة عندهم ال knowledge، ال know-how، من جهة ثانية هاد الشركات الكبار هما c'est un marché pour les start-up et vice versa. Donc en gros الشركات، donc et شفناها في l'exemple تاع اسبانيا، ال corporate اللي لونساو l'écosystème، pas moins que IBM et des choses, des compagnies de cette taille-là. Donc, les grandes compagnies, c'est dans leur intérêt et dans leur modèle économique qu'il y ait un tissu de sous-traitants. شركات صغيرة مناوله، وهذه الشركات الصغيرة المناوله بعض منها يقدر يكونوا des start-up. Donc كاين عندها دور مهم جدا الشركات الكبيرة انها تكون هي un marché، تكون un catalyseur pour créer autour d'elle un tissu, un ensemble de petites entreprises et aussi de start-up بال savoir تاعها، faire تاعها، بالتكنولوجي تاعها et puis les problèmes. Si on a un grand industriel في ساحه، c'est عنده مشاكل تكنولوجيا، عنده des choses يمبورتيهم، et c'est dans son intérêt que هذوك les choses يمبورتيهم يكون كاين شركات صغار هنا في الجزائر، يكون فيها des jeunes universitaires، des jeunes Algériens اللي هما يسوبستيتيو l'importation، هما يكريو une boîte qui permet de créer de la richesse et de combler ce vide. Donc, le rôle du corporate est très important dans un écosystème technologique. Très bien. Alors, une question qui a été posée aussi en français. Bon, je l'ai traduite. تعد أدوات الرفع والوصول إلى الأسواق العامة، على الوصول على وجه الخصوص، أمرا ضروريا لبدء الشركات ناشئة وتجربة spin-off. أين نحن في الجزائر بخصوص هذه القضية؟ إذا السؤال باللغة الفرنسية يقول: les leviers de financement et l'accès au marché public، notamment son capital، pour que les startups puissent décoller et connaître le spin-off. Où en sommes-nous en Algérie s'agissant de cette question؟ Alors, هذا السؤال très important. علاش؟ Parce que très souvent, on parle start-up معناها des jeunes universitaires ولا، mais il n'y a pas que ça. Si on veut créer le business de la technologie, donc le spin-off, c'est aussi il y a une autre manière de créer des boîtes technologiques. Donc, spin-off, généralement, c'est quoi؟ C'est des employés خدامين في شركة اللي à un moment donné عنده فكرة ولا شاف مشكل ولا شاف une opportunité، et donc يخرج من الشركة هذيك يكري son business، et ce qu'on appelle un spin-off، معناها c'est une entité qui sort d'une entité existante. Et donc هذا le mécanisme spin-off في الجزائر كاين، on peut le voir comme les filiales في الشركات العمومية ولا كاين في الشركات الخاصة ثاني des filiales اللي في الاول sont rattachées للشركة الام ومن بعد يخرجوا لشركات مستقلة ولا يتشراو مع شركات واحد اخرين وتولي venture capital، donc تولي joint venture، pardon. Donc le mécanisme spin-off في الجزائر كاين، نظن ان le texte réglementaire، القانون تاعو. يقدر الانسان يحسنوه باش يكون اسهل، لان الان احنا لما نخمو شركة ناشئة نخمو un jeune، mais ماشي لازم، يقدر يكون عامل في شركة، يقدر يكون استاذ في الجامعة، يقدر يكون مهندس في شركة ما عنده 20. ونقول لكم الاحصائيات في البلدان المتطورة، نظن معلومة يعرفوها الناس في الميدان، تقول ان نسبه نجاح الشركات الناشئة اللي يقوم بها رواد اعمال seniors عالية، اعلى من نسبه نجاح الشركات الناشئة اللي يقوم بها شباب جامعيين خرجوا من الجامعة. Donc les sociétés, les startups, c'est pas une personne jeune, c'est une entreprise jeune. C'est une société jeune qui a une très grosse progression. معناها عندها نمو اقتصادي عالي بزاف. يقدر يكون عامل في شركة اللي يكري شركة، اللي يخلق شركة تاعو، ومن بعد في ce qu'on appelle spin-off، مع الشركة تاعو تخرج من الشركة الام ويولي عنده شركة خاصة. وهذا النظام قلنا كاين في الجزائر، ولكن نظن انه من الاحسن ان ابديتي نديروا mise à jour تاع القوانين باش تكون فيه تشجيع اكثر. معناها احنا الان اليوم العامل اللي يعمل في شركة وعنده une opportunité يكري، ماذا بينا نشجعوه، نعطوا له des avantages، parce que علاه؟ هو اللي يخدم في شركة il occupe un poste. غدوه ان شاء الله كون يكري لك une startup، il va te créer la richesse, il va te créer des postes d'emploi, il va probablement راه دخل شركة يعرف مشاكل تاع ديك الشركة، يعرف شنو هما الاشياء اللي نمبورتيهم والاشياء اللي نحصلوا فيهم. Donc هو اقرب للمشكل، donc اقرب انه يلقى حل ناجع. ومن جهة اخرى، في الجهة الاقتصادية، راح يخلق شغل، راح يخلق لك ثروه، راح يخلق راس مال. Donc نظن ان هذا الجانب تاع رواد الاعمال اللي هما des personnes actives، معناها عاملين déjà في شركات، راح يكون مهم جدا ان نتكفلوا بهم ونوضع لهم اسس قانون، هما كما الشباب الجامعي، كما الشباب الأخرى. OK، نرجع شوية للوراء ونرجع الى مبادرة Algeria Startup Challenge and Corona Hackathon. هل يمكنك ان تعطينا امثلة من مشاريع فاجاتك من مجال من جانب ابداعها، وماذا يمكنك ان تفعل معهم؟ Est-ce que vous pouvez nous donner des exemples de projets issus du Corona Hackathon ou de l'Algeria Startup Challenge qui vous a surpris par son caractère innovant et que projetez-vous de faire avec elle؟ En ce qui concerne Algeria Startup Challenge، المسابقة راهي مازالها في طور التقدم. Donc في هذا المكان، في هذا الوقت، ما نقدرش نتكلم كثير على الافكار اللي كاينه هكذا، parce que مازالها المسابقه. حنا كنا عملنا اختيار لخمسة ست شركات في كل منطقه، وان شاء الله رانا نخموا بعد رمضان ان نعمل النهائي. Donc pour Algeria Startup Challenge ما يمكنني ان نتكلم اكثر على الافكار، ولكن pour Corona Hackathon كنت قلت باللي عندنا اربع افكار اللي هم اليوم في الميدان، ويمكن ان نتكلم على تطبيق اسعفني. هو مثال، هي تطبيق اسعفني هو مثال مهم جدا. علاش؟ لان تطبيق اسعفني هو في الاول كان مشارك في Algeria Startup Challenge بفكره ما عندها حتى علاقة مع الكورونا، ولكن لما جاءت الكورونا الشباب بصفة انية ادابتاو، معناها غيروا الفكرة تاعهم، وقال لك احنا عندنا فكرة ولا نشاركوا بها في المسابقه، علاش هذه الفكرة ما نستعملوهاش من هذا المشكل اللي البلاد كاع تسوفري منه؟ Donc هذه حاجة اللي جذبتنا لهذه المجموعة من الشباب اللي نعرفوهم وكنا شفناهم وشفنا بلي عندهم افكار مليحة. واش عملوا؟ كان عندهم تطبيق اللي يساهم في ارسال des alertes للسلطات المختصة في حاله ما، رجعوه تطبيق يساهم في اعطاء des alertes في حاله الاصابات بالكورونا من جهه، ومن جهة اخرى رجعوه تطبيق لكل الناس اللي مع الحجر الصحي ولاو ما يقدروش يروحوا عند الطبيب. كاين ناس بزاف اللي راهم في المنازل، خاصة لما كان فيه حجر صحي تام، خوتنا في البليده اللي ما نسيناهمش وانا متضامنين معاهم. خممنا ان الناس اللي كانت في البليده في ذاك الوقت ومن لحد الان، كاين ناس عندها امراض مزمنه، كاين ناس لازم تروح تشوف طبيب من غير الكورونا. Donc تطبيق اسعفني كان فيه تاقلم مع هذا ال contexte، وبدلوا التطبيق تاعهم ورجعوه ان الداخل فيه مجموعة. مجموعة بيانات، une base de données تاع اطباء volontaires اللي قادرين يجاوبوا على الاسئلة تاع واحد من المرض. Donc هذه من جهه، ومن جهة اخرى تطبيق اسعفني اليوم يسمح ان اي من غير تنقل، لان مرة اخرى خممنا في خوتنا اللي في الاطباء ولا العمال المستشفيات اللي راهم مساكن يعملوا باكثر من طاقتهم. قلنا الانسان اللي ما عندوش ماشي قادر يتنقل ولا ما لازمش يتنقل، يمكن انه يستعمل تطبيق على الاقل يعطيه استشاره طبية اوليه قبل ان يروح للسبيطار ويتقلق وبالك ي encombrer المستشفى ويزيد، وربما كان يروح المستشفى ويكون عنده خطر انه يصاب بالفيروس. Donc التطبيق اسعفني نظن هو المثال الاحسن لشباب كان عندهم فكرة في Algeria Startup Challenge، ولما جاءت كورونا بدلوا كامل وعملوا مساكن ليل ونهار، وهذا نقدروا نتكلموا عليه. عملوا ليل ونهار لان الوقت كان ضدهم، من اجل ان تطبيقهم اللي كان تطبيق عادي اصبح اليوم، والتطبيق هذا راهو كاين في l'App Store، يقدروا الناس المواطنين ي télécharger وه ويستعملوه. الانسان اللي حاب ياخذ راي تاع طبيب اللي هو في الحجر، اللي ما يقدرش يتصل بالطبيب تاعو، الناس اللي عندهم امراض مزمنه، فيمكنهم استعمال تطبيق اسعفني اللي اليوم يساهم بطريقة او باخرى في التقليل من اثار هذه الجائحة العالمية. شكرا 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 دكتور وضح. هناك سؤال أود أن أعرف، في كثير من الأحيان في الشركات العامة الكبيرة وحتى الخاصة هناك مهارات غير معترف بها بما أنها تعرف مجالها ومشكلاته بكل جدية، وغالبا ما تكون هذه المهارات تحتوي على حلول للمشاكل التي تكون في الشركة. في كثير من الأحيان لا يعترف بها هذه المهارات ويتم حتى إيقافها. بعبارة أخرى، لم يتم الاعتراف بالجدارة، ولا يتم الاعتراف بالجدارة في أغلب الشركات الكبرى malheureusement. أعلم أنك تفكر في إطلاق مبادرة تتعلق ببرنامج intrapreneuriat. هل تستطيع أن تتكلم قليلا عن هذا المفهوم؟ ربما أن أطرح سؤال باللغة الفرنسية. Bien souvent. وصل السؤال تاعك. D'accord. C'est bon، السؤال تاعك وصل مفهوم، وكنا تكلمنا عليها لما تكلمنا على spin-off. هي شوف، هذه حقيقه، قلنا بلي الكفاءات كاينه في كل المستويات، الحمد لله الكفاءات كاينه، وماشي سهل، مش عندها toujours الحياة سهله. ولكن الان اليوم نظن اننا اذا وضعنا اسس اقتصاد مبني على المعرفه، كل واحد اللي عنده معرفة يقدر يخلق الثروة تاعو بوحده، بالمعرفة اللي عنده في راسه ولا بالمعرفة اللي كسبها في الميدان. وهذا اللي قلناها من قبل، اننا اليوم اذا وضعنا اسس اقتصاد معرفة ووضعنا نظام بيئي ملائم، كل انسان عنده كفاءة ولا شاف مشكل وعنده الحل تاعو يقدر يخلق ال business تاعو من غير ما يقعدش في الشركة تاعو. لا لازم حياته كاع يقعد في الشركه، وين ماشي لازم حياته كاع يقعد في هذيك الشركه. معناها الان الاجابة على هذا السؤال اننا نتعاون كلنا ونتكاتف باش المعرفة تولي عندها قيمة في المجتمع الجزائري، تولي عندها قيمة من حيث الاعتبار وتولي عندها قيمة من حيث الاقتصاد. معناها اللي عنده ال knowledge يدير بها business، ي créer به شركه، يخلق به ثروه، يخلق به مناصب عمل، ويدير به حاجة في الميدان. معناها ماشي لازم يقعد في ال poste تاعو حيث كاع في الشركة هذيك وماشي عاجبو الحال والمسؤول تاعو. ما ce qui est important, c'est ça، لما نوضعوا اسس نظام بيئي يشجع الابتكار ويشجع التكنولوجيا، فهاد الناس كاع حيلقاو مجال وين يعبروا فيهم على الابداع تاعهم ويحولوا الابداع تاعهم الى شيء ملموس. ونظن الحل هو النظام البيئي والاقتصاد اللي يستعمل المعرفه. لكن ربما في بعض الأحيان هذا الإنسان اللي عنده كفاءة تكون عنده عائلة، ليس من السهل أن يذهب لتأسيس شركة. Il doit abandonner un salaire, rester un moment sans travailler. C'est pas toujours évident de passer de salarié à entrepreneur. Comment Oui, هذا مشكل نعرفه مليح، يعني فهمتك، هذا المشكل نعرفه مليح. انا قلت لك لما نتكلموا عن نظام بيئي ونتكلموا على قوانين، يمكن ان نخلق قوانين اللي تسهل الحياة على هذه العائلة وعندها راتب في نهاية الشهر. ولكن اعطيك مثال بسيط، في تونس كان فيه في ال Startup Act تاعهم مادة تقول باللي ان الانسان اللي يعمل في شركة ويحب يخلق شركة ناشئة فان عنده حوافز يتسهل له هذاك المرور. Donc هذا مثال، مش لازم نعملوا كما عملوا التوانسة طريقه، ولكن فيه طرق، معناها ما نقدرش نقعدوا مكتفين الايدي ونقولوا باللي مستحيل وصعب. لا، فيه دائما طريقه كيفاه نساعدوا هذا الانسان، نعطوا له فرصه، نديروا له une année sabbatique، نديروا له mise en dispo. فيه عده انظمه، فيه عده ميكانيزمات في العالم شفناهم في البلدان المتطورة ولا في البلدان كما قلنا في تونس، اللي تخلي هذا الانسان تكون عنده روح المبادرة ونقص له من ال risque انه يفقد الوظيفة تاعو. Donc الحلول كاينين. باش نقول لك جاوبت على هذا السؤال، ان الحلول كاينين. الان لازمنا نقعدوا في طاولة ونشاوروا اصحاب الناس اللي عندهم l'expérience والناس اللي خاصة عندنا، قلنا عندنا ما شاء الله جزائريين في ال meilleur écosystème في العالم. Donc هذا الناس قابلين اننا نستعملوا القدرات تاعهم، نستعملوا l'expérience تاعهم تقريبا مجانا. Donc هذا ما كان علينا، نشمروا على يدينا ونتكلوا على ربي. هذا هو الجواب. شكرا. اذا de nouvelles institutions telles que l'Agence nationale du développement du numérique et le Haut Conseil de l'innovation vont être créées. Est-ce que vous pouvez nous expliquer un petit peu leurs rôles et missions? Je ne pense pas، ما نظنش اني عندي معلومات دقيقة جدا على هذه الهيئات. على بالي باللي الوكالة الوطنية للرقمنه هي وكالة اللي été créée، النص تاعها خرج في ديسمبر 2019، والمهام تاعها محدده، هي وضع الاستراتيجية الوطنيه، donc mettre une feuille de route pour la numérisation de l'administration et du pays de manière générale. Donc هذه عندنا معلومات عليها. الوكالة الوطنية للرقمنه هي une pièce maîtresse في l'écosystème. Je pense madame سيماني كانت تكلمت عليها بطريقة احسن وبطريقة مفصله. الان هناك ثاني هيئة اخرى اللي نظن رئيس الجمهورية كان طلب خلقها، هي وكالة وطنية للابتكار من المجلس الاعلى للابتكار، وهذه ثاني راح تكون عندها دور مهم، لانه اذا تكلمنا على الابتكار راح نتكلموا على حاضنات، راح نتكلموا على هيئات اللي هي راح تحتضن هذا الابتكار، راح نتكلموا على شركات ناشئه. ونظن اننا الا باش نعطوا تسهيلات ولا باش نعطوا اموال تاع الدوله، لازم تكون فيه هيئة مركزية اللي فيها خبراء في الميدان، خبراء تاع الميدان، معناها مكونين من الناس اللي في الميدان، اللي هما يقدروا يسهلوا العمل ويقدروا يعرفوا ما هي الحاضنه، ما هي الشروط باش تكون حاضنه، وما هي الشروط باش تكون مؤسسة ناشئه، وما هي الشروط باش يكون فيه ابداع في هذه. Donc هذه الهيئات انا في رايي انها راح تكون عندها دور مهم جدا وراح تكون قطعه من كل هذا النظام اللي الدولة الجزائرية عاكفه على وضعه بمساعدة الوزارات المختصة وبمساعده باقي القطاعات، لان كما قلنا نظام بيئي هي مجموعة من الاشخاص والهيئات والشركات في مختلف القطاعات لتعمل معا يد في اليد من اجل الوصول الى نتائج في الميدان. ان شاء الله. شكرا جزيلا دكتور واضح. دكتور واضح. سؤال من طرف زميلنا محمد طاوش. He said you hi. Social entrepreneurship is an approach by individuals, groups, startup companies, or entrepreneurs in which they develop, fund, and implement solutions to social, cultural, or environmental issues. Do we have these characteristics in our Algerian ecosystem? And thanks. Okay, thanks a lot, Mohammed, for your question. As I said in the beginning, ecosystem, it's regional by definition. So لما نتكلموا على نظام بيئي، من الاحسن انه يكون في منطقه، مش يكونش في بلاد. صعب جدا ان نقول لك وشنو هي خصائص النظام البيئي في كل الجزائر، لان الجزائر الله يبارك طويله، الجزائر هي اكبر بلد في افريقيا. في الجزائر قادرين نديروا 20 écosystème كلهم مختلفين. داير واحدة من نقاط القوة تاع سيليكون فالي، اكبر écosystème في العالم، انه في سيليكون فالي في الصح هي شبكة تاع écosystèmes، مش écosystème واحد. معناها كاين عشرات تاع écosystèmes داخل سيليكون فالي، وعمل تاع 15 ولا 20 سنة كان نتكلم عليها لطفي بالخير في التدخل تاعو. Donc احد النقاط المهمة اللي حتى واحد ما قدر يعمل كما سيليكون فالي، c'est انها عشرات سنين من العمل وشبكات تاع شبكات. معناها كلش everything is based on network. Donc الا حابين ناخذ مثال على الجزائر، واش نقول لك على الجزائر؟ اننا عندنا بلد الله يبارك طويل وعريض ومختلف من شمال الى الجنوب، من الشرق الى الغرب. معناها يمكننا ان n'imaginer، كما قلت من قبل، يمكن ان يكون عندنا un écosystème في الشرق فيما يخص الصناعات الالكترونيه، في الغرب فيما يخص صناعة ال microelectronics، نقدروا نديروا في الجنوب plusieurs écosystèmes، الصناعات البتروليه، الطاقات المتجدده، الزراعة الصحراويه. نقدروا نديروا un écosystème الا في التمور نقدروا نديروا. معناها الجزائر راهي بلد شاسع، والاحسن اننا يكون عندنا، من الاحسن ان يكون عندنا نظام بيئي صغير ومتخصص يكون عنده اكثر نجاعه على اننا نحاولوا ان نعملوا نظام بيئي وطني اللي حيكون صعب جدا ان نتحكموا في خصوصيته ونتحكموا في نقاط القوة ونقاط الضعف تاعو. Donc انا اذا كان حبينا نتكلموا على نظام بيئي في الجزائر، من الافضل اننا ناخذ قطاع بقطاع ومنطقة بمنطقه، وكل منطقة نشوفوا نقاط الضعف ونقاط القوة تاعها، نشوفوا العنصر البشري تاعها، خاصيته، نشوفوا الاقليم تاعو، نشوفوا الارض تاعو واش فيها، ولا ال corporate. قلنا باللي في النظام البيئي كاين الجامعه، كاين ال corporates، النسيج الصناعي ونسيج الخدمات، شركات الخدمات. Donc كل منطقة عندها الخاصية تاعها، ومن الاحسن ان و généralement هذه وضع نظام بيئي هو من تخصص الهيئات الاقليميه. معناها اليوم كل ولاية ولا زوج ولا ثلاث ولايات يقدروا يتلموا بيناتهم ويديروا task force ويديروا un écosystème، وحيكون عنده نجاعه اكثر واكثر على اننا نخمم global ecosystem to the whole country. هذا هو نظن التصور تاعي من اجل في الحالة تاع الجزائر. شكرا جزيلا دكتور واضح على هذا التدخل الرائع. Merci beaucoup pour cette magnifique présentation. Nous vous écouterions bien volontiers encore des heures et des heures, mais malheureusement, il est déjà 1h19. Nous devons mettre fin à ce débat qui était ô combien intéressant. Je rappelle à notre chère communauté et nos chers amis que le docteur Wadah, même s'il n'a pas eu le temps de répondre à toutes vos questions ce soir, il s'engage à y répondre au fur et à mesure dans les prochains jours. Ne vous inquiétez pas. Docteur Wadah, vous êtes là avec nous. Vous êtes un petit peu un guide pour nos jeunes, que ce soit au sein de l'ASC, de l'Algeria Startup Challenge ou chez Capcowork. Merci beaucoup pour tous les efforts que vous faites malgré qu'on vous sait très pris. Merci beaucoup de nous avoir honorés de votre présence ce soir. Chers amis, chères communautés, Restez avec nous. D'autres surprises vont suivre. Demain, il y aura le webinaire de Monsieur Mohamed Taouch sur la e-gouvernance. Restez à l'écoute. Ne vous déconnectez pas. Restez avec nous. Ça promet d'être encore plus intéressant de jour en jour. Pardon, docteur. Merci à vous. Merci à vous, à toute l'équipe. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم la régie، الناس الخافة، الجماعة اللي راهم مور le rideau اللي ils ont fait que ça se passe très bien sur l'aspect technique. يعطيهم الصحة، بارك الله فيكم. Et بالتوفيق ان شاء الله لباقي المحاضرات، بارك الله فيكم، صحة سحوركم. السلام عليكم. صحة سحوركم tout le monde. Merci aussi à l'équipe qui est derrière et qui est l'instigatrice de cet événement et de ces soirées. Je vous dis صحة سحوركم et à bientôt, إن شاء الله. Au revoir.